السلام عليكم سنة تانية، وحشتوني جدا جدا جدا. جينا النهاردة مع بعض بمراجعة الوحدة التانية اللي كلنا مستنيينها، مراجعة وحدة الفيزياء اللي هي عاملة بعبع لكل الناس. رغم ان احنا والله العظيم راجعنا اول جزء منها في امتحان الشهر، ولكن الحاح كبير جدا بالذات على الوحدة التانية، مش عارفة ليه. رغم انها اساسا كلها وحدة بسيطة، هو قانون هنحفظه وهنطبق عليه، قانون هنحفظه وهنطبق عليه، مفيش اكتر من كده. هي الفيزياء بس مجرد انك انت تفهم الفكرة، تفهم القانون، تفهم التعريف، تعرف وحدات القياس، خلاص كده الموضوع خلص. انما اذا كان جزء البايو واذا كان جزء الكيمياء لازم تحفظ حفظ كبير قوي. لكن الفيزياء بالعكس، انت لو حفظت جزء قد كده خلاص الفهم معاك بقى زي الفل، وبقيت تحل اي سؤال يجي قدامك مجرد بس انك فهمت التعريف. مش حفظت التعريف، فهمت التعريف بيقول ايه، فهمت هو ازاي بيتطبق في الحقيقه، لان الفيزياء هي علم الطبيعه. فمجرد بس ما انت تفهم او تتخيل الحاجه دي ازاي بتحصل في الحقيقه، او ناخد عليها مثال، فالموضوع بالنسبه لك هيبقى بسيط جدا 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 باذن الله. على مدار الحصه عايزاك تجيب معايا ورقه وقلم وتقول اي حاجه وتكتب اي حاجه انا بقولها. تفتح معايا كتاب الامتحان الوحده الثانيه، تمام. او لو انت معاك الملازم ممكن تقدر تفتح الملزمه وتمشي ورايا ستيب باي ستيب وتكتب كل كلمه انت عاوزها، وان شاء الله تطلع من الحصه دي لامم الوحده الثانيه كلها. ونحاول ان هي ما تبقاش كبيره، عشان عارفه ان انتوا بتملوا من الحصص الكبيره، ولكن خلاص اصلا فات الاوان، ولازم ان احنا نضغط نفسنا باكبر قدر ان احنا نخلص المناهج كلها. مش هقول لك منهج العلوم بس، وانا عارفه ان مناهجكم تقيله وكبيره، وبالذات ماده الدراسات سامعه صياحكم جدا عليها، فربنا معاكم بالتوفيق، وانا واثقه ان انتوا قدها، وان شاء الله يدينا واحده تخفيف المناهج عليكم وعلينا عشان احنا تعبنا خلاص. يلا نبدا مع بعض الوحده الثانيه. حاول اهم حاجه انك انت بتبدا الحصه وانت مقتنع ان الحصه مش هتبقى صعبه، تمام. ليه؟ عشان انت لو انت فضلت مقتنع ان الحصه صعبه، ان الوحده صعبه، ان الفيزياء لا صعبه ومش هقدر افهمها ومش هقدر اذاكرها، عمرك ما هتقدر تفهمها ولا هتقدر تذاكرها. لا، اتعامل ان الموضوع فير كده، الدنيا بسيطه خالص. يلا نبدا مع بعض. اللهم لا سهلا الا ما جعلته سهلا، وانت تجعل الصعب ان شئت سهلا. طيب النهارده هنبدا حصتنا او الوحده بتاعتنا ازاي او بايه؟ بيقول لي ان احنا هنبدا بحاجه اسمها الحركه وقوانين نيوتن. يعني ايه من العنوان؟ الا انا هاخد مفهوم الحركه او هاخد تاثير الحركه وهاخد قوانين نيوتن. طب انا عندي كام قانون لنيوتن؟ 3 قوانين. 3 قوانين ايه هم؟ مش هقول لك دلوقتي، ستيب باي ستيب علشان يبقى الدنيا ما تتحطش في عنق الزجاجه كده، تمام. هنا هنبدا بتمهيد بسيط. بيقول لي ان انا عندي نوعين من الكميات الفيزيائيه، تمام. عندي نوعين، ايه هما؟ عندي نوع قياسي وعندي نوع متجه. يعني ايه قياسيه ويعني ايه متجهه؟ تعالى كده، عندي انواع الكميات. مالها انواع الكميات؟ انا عندي كام نوع؟ عندي 2، صح كده؟ عندي قياسيه وعندي متجهه. طيب القياسيه ايه والمتجهه ايه وايه الفرق بينهم؟ القياسيه من اسمها علشان اعرفها انا محتاج اذكر رقم فقط. طيب المتجهه عايز ايه؟ عايز رقم واتجاه. رقم واتجاه. يبقى المتجهه عايزه رقم واتجاه، القياسيه عايزه رقم بس. يعني هسألك سؤال، هو انت طولك كام؟ 170 يا ميس. انا وصل لي طولك، انت رديت عليا برقم، بقول لك انت طولك كام؟ قلت لي 170. طيب هو انت مثلا جبت قد ايه بطاطس؟ جبت 5 كيلو. محتاج حاجه تاني عشان توصل لي المعلومه؟ محتاج حاجه تاني عشان ترد على سؤالي؟ لا، مش محتاج اي حاجه تاني. طيب لما اجي اسالك هو انت ازاي حركت، او انت حركت الدولاب قد ايه من هنا؟ يعني انت مثلا كان في هنا دولاب او كان في هنا مكتب او كان في هنا اي حاجه، وهقول لك هو انت ازاي نقلته؟ انت ازاي نقلته، او نقلته قد ايه، او نقلته حطيته فين؟ هتقول لي ان انا نقلته مثلا 50 متر. 50 متر يعني انت حطيته فين؟ برضو انا دلوقتي عرفت انت نقلته 50 متر، بس حطيته فين انا مش عارفه. انت ممكن تبقى حطيته كده
جبته كده، حطيته لقدام، حطيته لورا، معرفتش انت حطيته فين. يعني معرفتش انت دلوقتي فين مكان المكتب الجديد، انا معرفتش لسه. فانت هتقولي لا انا حركته 50 متر ايه شرقا او 50 متر غربا، فانت كده عرفت الايه الرقم والاتجاه، ولذلك انا عرفت انت المكتب حطيته فين دلوقتي. يبقى انا دلوقتي عندي انواع كميات فيزيائيه، ايه هم؟ عندي قياسيه ومتجهه. القياسيه مجرد ما هتقول لي الرقم فانا كده عرفت، انما المتجه انا محتاجه اعرف رقم واعرف اتجاه. طيب زي ايه مثلا القياسيه دي؟ زي مثلا المسافه، الكتله، الوزن، الطول. طيب مثلا زي ايه المتجه؟ زي الازاحه او العجله. الحاجتين دول انا مش هقدر استغنى عن الاتجاه فيهم، او القوه. تمام؟ يبقى انا دلوقتي عرفت ايه الفرق بين كميه قياسيه وكميه متجهه. تعالى نكمل من الملزمه. بسم الله. يبقى هنا بيقول لي كميات فيزيائيه قياسيه، كميات يلزم لتعريفها مقدارها فقط، عايزه الرقم بس. مجرد ما قلت لي الرقم خلاص انا مش عايز حاجه تاني من الدنيا. طيب يبقى الكميه القياسيه مقدار لها مقدار فقط وليس لها اتجاه، زي الكتله والزمن. طيب كميات فيزيائيه متجهه يلزم لتعريفها وتحديدها المقدار والاتجاه. تمام؟ يبقى هي ليها مقدار وليها اتجاه، زي ايه؟ القوه والعجله والازاحه، عشان مهمه برضو. طيب هنا لما يقول لي الكتلة كمية فيزيائية قياسية، أو مثلا لو قال لي الطول، الوزن، لما يجيب لي أي حاجة ويقول لي هي ليه قياسية، أو يقول لي أي حاجة ويقول لي هي ليه متجهة. طيب بينما القوة كمية متجهة، لو كان جايب لي مثلا إزاحة، كان جايب لي عجلة، كنت هرد نفس الرد بقى اللي احنا هنقوله دلوقتي، لأن الكتلة يلزم لتعريفها وتحديدها المقدار فقط، بينما القوة يلزم لتحديدها المقدار والاتجاه. حلو كده؟ جميل. طيب احنا هنبدأ نتكلم دلوقتي عن حاجة اسمها القوة. ايه هي القوة اصلا؟ هل القوة دي مؤثر داخلي جوايا ولا خارجي انا بعمله؟ لا، هي مؤثر ايه؟ مؤثر خارجي. يعني ايه مؤثر خارجي؟ يعني حاجة انا بعملها، يعني مجهود انا ببذله. دلوقتي انا جيت ازق حاجة، انا كده عملت ايه؟ بذلت ايه؟ بذلت قوة. بذلت ايه؟ بذلت قوة. زي كده ما كنت بقول لك ان انا عايزه احرك حاجه، فانا محتاج طاقه، ولما يتحرك فانا كده بذلت شغل، فانا كده هنا بذلت ايه؟ قوه. يعني ايه قوه بقى؟ هي مؤثر خارجي يؤثر على الايه؟ على الجسم. طيب اعرف منين ان انا بذلت قوه، او ان انا اثرت بقوه، او ان انا عملت قوه؟ 3 حاجات. ان انا هغير مكان الجسم، او هغير من حالته الحركيه، او هغير اتجاهه. يعني ايه؟ انا الجسم، انا دلوقتي مش عارفه اجيب لك ايه. هنا كان في هنا كرسي، تمام؟ انا شلته حطيته هنا، كده انا غيرت ايه؟ كده انا غيرت مكانه، كده انا عملت قوه. طيب العربيه كانت ماشيه، عملت فرامل فوقفتها، غيرت من حالتها من الحركه للسكون، كده انا عملت قوه. تمام؟ المكتب موجود مكانه، قمت زقيته، كده انا حركته، فانا كده عملت قوه. تمام؟ مثلا انا مثلا ماشيه بالعربيه في خط مستقيم، ماشيه في العربيه في خط ايه؟ مستقيم، قمت بذلت قوه وعملت ايه؟ قمت لفتها، قمت غيرت اتجاهي. يبقى انا عندي 3 حالات عشان اعرف ان انا عملت قوه: ان انا غيرت من حاله الجسم، او تغيير مكان الجسم، او ان انا غيرت اتجاهه، او ان انا غيرت ايه؟ اتجاهه. طيب انا عندي القوه بقى بقيسها بايه؟ انا اي حاجه عندي ليها وحده قياس. طيب القوه وحدتها الايه؟ النيوتن. القوه وحدتها الايه؟ النيوتن. قوه نيوتن، قوه نيوتن، مهمه جدا. طيب عندي اول حاجه علشان اعرف القوه محتاج مقدار القوه. هل انت لما تقول لي انا اثرت بقوه 5 بس؟ لا، لازم اكتب قلت لك المقدار والاتجاه ووحده القياس. ووحده الايه؟ القياس. طب ايه وحده القياس؟ الايه؟ النيوتن. تاني حاجه اتجاه القوه. اتجاه الايه؟ القوه اللي هو اللي عشان كده قلت عليه ايه؟ متجه. هتقول لي اتجاه القوه، الخط الذي يشير الى اتجاه تاثير القوه. اذا كان انا زقيت كده فهقول انا زقيت مثلا غربا، زقيت ايه؟ غربا. او زقيت كده فانا
حول ولا قوه الا بالله. زقيت كده، فانا زقيت ايه؟ شرقا. تمام، ده تلعثم عادي جدا. يبقى انا دلوقتي اول حاجه علشان اعرف القوه محتاج المقدار. تاني حاجه لازم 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 اكتب وحده القياس بتاعتي. وحده القياس ايه؟ نيوتن. انت لو ما كتبتليش وحده القياس فانت نقصت نص درجه. تمام. بعدين اعرف اتجاه القوه منين؟ من خلال الخط اللي انا قصرت بيه، من خلال الخط المستقيم اللي انا قصرت ايه بيه. طيب نقطه تاثير القوه هي نقطه بتبقى متحدده على الجسم بتؤثر عندها ايه؟ القوه. تمام. وبعدين عندي خط عمل القوه، خط مستقيم يمر بالنقطه اللي انا باثر بيها ايه على القوه، ويمتد على السهم الذي، عشان اعرف من الاخر اتجاه القوه ده فين وانا قصرت بقد ايه. جميل. تعالى بقى نشرح. عند التأثير على جسم بقوتين. طيب لو انا عملت قوتين والاتنين نفس الاتجاه او عكس الاتجاه، ايه اللي هيحصل؟ انا عايزه اسالك سؤال. انا دلوقتي ده اتجاهها كده، تمام؟ ماشي. واتجاهها كده، جميل. هما الاتنين عكس الاتجاه، حلو. بس انا دلوقتي عايزه اسالك سؤال تاني. هو انا دلوقتي عندي كام خط قوه؟ انا دلوقتي عندي كام خط قوه؟ انا باثر على القوه بكام خط؟ باثر على القوه بخط واحد. خط ايه؟ خط واحد. دلوقتي الاتنين القوه بتاعتي، نقطه التاثير بتاعت القوه بتاعتي كلها فين؟ كلها هنا. كلها ايه؟ كلها هنا، صح كده؟ فانا عندي خط التاثير ده اللي جاي من هنا جاي كده، وده جاي كده، فهم كلهم خط ايه؟ واحد. طب امتى هيبقى عندي خطين؟ لما باثر على الجسم من كذا اتجاه. يعني ايه من كذا اتجاه؟ من كذا زاويه. يعني ايه من كذا زاويه؟ بص، انا عندي القوه بتاعتي باثر كده، لا حول ولا قوه الا بالله، باثر ايه كده، وجيت اثرت بزاويه كده من تحت. يبقى انا كده عندي كام خط؟ عندي خطين. عندي ايه؟ خطين. يبقى انا دلوقتي ممكن القوه بتاعتي يبقى ليها خط واحد او خطين، خط واحد او خطين. طيب هنا بقيس القوه بجهاز النيوتن ميتر. النيوتن ايه ميتر؟ اللي هو ايه؟ اللي هو الميزان الزنبركي. يعني عارف انت شكله عامل ازاي؟ اهو. بص، هتلاقي ماما مثلا لو انتوا بتسافروا مثلا او حد منكم بيركب طياره مثلا، بابا بيسافر، بيلاقي ان هو جايب الميزان ده. هو بيبقى ميزان كده وفي زي خطاف من تحت كده، بيحط بيه الشنطه عشان يوزنه. علشان ايه يوزنه؟ فده بيوزن بيه ايه؟ القوه. يوزن بيه الايه؟ القوه. ده الميزان الزنبركي. ده الميزان الزنبركي. جميل. هنا بيقول لي ان انا عندي عالمين اتكلموا عن القوه. طب هم مين العالمين دول وقالوا ايه عن القوه؟ عندك عمك ارسطو. قال ايه عمك ارسطو ده؟ قال لك ان الاجسام لا تستمر في الحركه. يعني ايه الكلام ده؟ اعتقد ارسطو ان الاجسام لا تستمر في الحركه الا اذا كانت هناك قوه تؤثر عليه باستمرار. يعني عمك ارسطو بيقول لك اني لو الجسم انا ما فضلتش مأثره عليه بقوه فهو حركته هتقف. يعني ايه؟ يعني هو دلوقتي بيقول لي مثلا انا سايق عربيتي، فانا دلوقتي القوه بتاعتي ايه؟ الايه؟ البنزين اللي انا بدوسه، صح كده؟ او الفرامل لما اجي اوقفها. فهو بيقول لي لو انا ما فضلتش دايس بنزين العربيه مثلا هتقف. فهو بيقول لك اعتقد ان الاجسام لا تستمر حركتها الا عند ايه؟ وجود تاثير ايه؟ قوه. طيب ماشي. وعمك جاليليو قال لك ايه بقى؟ قال لك ان الكلام كل ارسطو ده كله عبيط. قال له بص روح اركن انت بقى على جنب كده، تعالى انا اقول لك الصح. اوضح العالم جاليليو عدم صحه اعتقاد ارسطو بتجربه استنتج ان الاجسام تميل للاحتفاظ بحالتها، جميل، من السكون او الحركه اذا ما لم تؤثر عليها قوه خارجيه، وده بسميه القصور الذاتي. يعني ايه الكلام ده؟ تعالى هقول لك. اما جاليليو من الاخر قال لك ان الجسم دايما بيحب ان هو يحافظ على الحاله اللي هو فيها. مثلا انت كبنت قاعده ماشي بتشربي عصير وقاعده بتتفرجي على التلفزيون، ماما بتنادي عليكي وتصوت في المطبخ عشان تقومي تحطي الاكل، وتصوت وتنادي وانت قاعده مكانك ما اتحركتيش. بتحاولي تحافظي على، يا ماما انا مش قادره اقوم، انا متدفيه دلوقتي ومش قادره اقوم، مش عايزه اقوم، خلاص انا قاعده زي البروتة. فانا حاولت احافظ على ايه؟ حاله السكون اللي عندي. طيب هل لما هتيجي تنادي لاخوكي اللي قاعد بيلعب كوره وبيكسر في نيش الشقه هيروح يقعد؟ لا، هيروح يجري ياخد الايه؟ ياخد الحاجه يحطها، ياخد الحاجه ده لو هو ايه ما كانش كده، يعني كان شايل ادب.
هيروح يجري ياخد الحاجه ايه يحطها ليه، لان هو بيتحرك، لان هو ايه بيتحرك. هناخد بقى دلوقتي امثله على القصور الذاتي في المنهج عندنا. يبقى انا دلوقتي لما يجيب لي اي سؤال، ارسطو اعتقد ان ايه، اعتقد ان الاجسام طول ما يعني اول ما وقف عنها قوه، اول ما اثر القوه هيزيل، الجسم بتاعي هيقف. يعني ان الاجسام تستمر في حاله الحركه في وجود القوه فقط. انما عمك جاليليو قال لك ايه؟ قال لي ان الاجسام دايما بتميل للاحتفاظ بحالتها اذا كانت ساكنه او متحركه، اذا إيه لم تؤثر عليها ايه قوه، وده اسمه القصور الذاتي. تعالى كده هناخد حاجه اسمها القصور الذاتي. ده على فكره هناخده في قوانين نيوتن، تمام؟ عشان ايه ما تحسش ان انا بكروتك، لسه جاي. تمام؟ انا بس مش عايزه احشر لك معلومات، احنا ماشيين بالترتيب، وعشان كمان الناس اللي فاتحه معايا الملزمه او اللي فاتحه معايا كتاب الامتحان فنبقى بالترتيب. تمام؟ عندي حاجه اسمها القوه المحصله. يعني ايه محصله؟ كلمه محصله معناها مجموع، يعني معناها ايه مجموع. فانا لما اقول لك القوه المحصله هو مجموع القوى التي اثرت على جسم، هو مجموع القوى التي اثرت على ايه جسم. يبقى ايه هي القوه المحصله؟ عندما تؤثر مجموعه من القوى على جسم ما، فان القوه الناتجه عنها مقدارا واتجاها تعرف بالقوه الايه المحصله. مثلا انا دلوقتي اهو عندي بنلعب شد الحبل، حلو كده جميل. فانا هنا مثلا عندي 3 افراد وعندي هنا 3 افراد، تمام ماشي. ده ليه قوه وده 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 ليه قوه. يبقى انا عندي دلوقتي كام قوه؟ عندي 6 قوه. فلما اقول لك هات لي القوه المحصله هنجيب القوه المحصله بتاعتهم وهناخد القوه المحصله لكذا حاله. طيب هنا بيقول لي ايه هي القوه المحصله او ايه تعريفها بدايه؟ القوه الكليه مقدارا واتجاها الناتجه عن تاثير مجموعه من القوى على جسم ما. طيب انا عندي بحسب القوه اذا كان يتحرك من السكون او يتوقف عن الحركه او تغير سرعته واتجاهه، ودي الحالات اللي انا بقول بذلت فيها ايه قوه، اثرت ايه بقوه، اثرت بقوه. ده اللي انا قلته في اول الايه الحصه. تمام؟ عندي نوعين من القوه، عندي نوعين من القوه. انا دلوقتي عرفت ايه هي محصله القوه، هي مجموع القوى التي تؤثر على جسم مقدارا واتجاها. تمام حلو. وهنجيب دلوقتي القوه المحصله اذا كانت القوه في نفس الاتجاه او في عكس الاتجاه، هنجيبها وهناخد القانون بتاعها بس بشويش. تمام؟ قال لي ان انا دلوقتي عندي نوعين من القوه، عندي قوه متزنه وقوه غير متزنه، قوه متزنه وقوه غير متزنه. طيب عندي قوه متزنه او قوه غير متزنه، فاذا اثرت على جسم ما قوتين متساويتين في المقدار. دلوقتي انا عندي قوتين هنجيب الجسم بتاعنا اهو، وقال لي قوتين متساويين في المقدار ومتضادين في الاتجاه. يعني جاي كده هنقول مثلا ان ده ب20 وده ب20 ايه بقى؟ ب20 كيلو؟ لا ب20 ايه نيوتن، ب20 ايه نيوتن. جميل قوي. على خط عمل واحد، يبقى انا بص كده هتلاقي خط العمل بتاعي واحد، الاتنين واحد، انا مش جايه باي قوه او مش مأثره باي قوه من اي زاويه اخرى. تمام جميل. يبقى انا عندي كام خط عمل للقوه؟ خط واحد. جميل قوي. فان القوه المحصله الفرق بين القوتين، يبقى كده تفتكر القوه المحصله بتاعتي ايه؟ زيرو. القوه المحصله بتاعتي ايه؟ زيرو. يبقى اي ان القوه المحصله بتساوي صفر. طب ليه؟ لذا تعرف القوتين مؤثرتين في هذه الحاله بالقوه المتزنه. تعالى اقولها لك تاني. امتى اقول ان انا عندي قوه متزنه؟ لو انا عندي جسم، عارف يعني ايه اصلا كلمه متزنه؟ هقول لك. دلوقتي انا واقفه اهو، تمام؟ انا واقفه، واحده صاحبتي بتشدني من هنا، جميل؟ وواحده صاحبتي لا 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 مش هتيجي معايا، دي هي هتقعد معايا دلوقتي مش هتمشي معاكي، هي قاعده معايا شويه. دي بتشدني من هنا ودي بتشدني من هنا، فالاتنين بنفس القوه. فانا هعمل ايه؟ انا هلاقيني متمسمره مكاني، انا واقفه، انا ولا باجي كده ولا باجي كده، فانا عندي حاله اتزان. فانا عندي حاله ايه؟ اتزان. عرفنا يعني ايه متزنه؟ يعني انا دلوقتي حد بيشدني من هنا وحد بيشدني من هنا، صح كده؟ وانا ايه؟ الاتنين نفس القوه، الاتنين بيشدوني بنفس المقدار، والاتنين بيشدوني في عكس الاتجاه. عشان لو الاتنين بيشدوني في نفس الاتجاه، يعني انا انتوا هما الاتنين بيشدوني من هنا، طبيعي انا هعمل ايه؟ هترمي كده. او عندي اتنين بيشدوني كده، فطبيعي انا هترمي كده. فانا لما الاتنين يشدوني من عكس الاتجاه بنفس القوه، فايه اللي هيحصل؟ هتلاقيني انا واقفه متسمره كده، دي بتشد من هنا ودي بتشد من هنا، وانا واقفه مكاني متزنه. يبقى ايه هي القوه المتزنه؟ يعني انا دلوقتي اهو ده الجسم بتاعي، الجسم اهو
تمام. اثرت عليه هنا مثلا ب50 نيوتن، حلو كده، تمام. ده اتجاه اهو ايه؟ غربا، جميل. وهنا كده اثرت عليه ب50، تمام. مثلا ده شرقا اهو، صح كده؟ طيب لما اجي اقول لك هات لي القوه المحصله، هتقول لي القوه المحصله بتساوي ايه؟ بتساوي 50 ناقص ال50 بتساوي 0، تمام. هتقول لي اذا القوة متزنة. جميل كده، عسل قوي. تعالى بقى نعرف ايه هي بقى القوة الغير ايه؟ متزنة. تعالى هنا بيقول لي عند قوة على خط عمل واحد وكانت هذه القوة في نفس الاتجاه. يعني انا اهو قلت لك الاتنين بيشدوني من هنا فانا رحت كده، هل انا كده هبقى متزنه؟ لا، هروح معاهم كده هبقى غير متزنه. ولو جم شدوني الاتنين من هنا هروح معاهم كده، هل انا هيبقى عندي حاله من الاتزان؟ مستحيل. هبقى جسم غير متزن، هبقى جسم غير ايه؟ متزن، بيأثر عليا قوه، تمام. فإن القوة المحصلة مجموع القوى في نفس ايه؟ الاتجاه. تعالى كده دلوقتي انا هو عندي الجسم، تعالى ارسمها لك هنا. دلوقتي انا هو عندي جسم اهو، تمام. قلت لك هأثر بنفس الاتجاه هنا اهو، مثلا 50، وهنا برضو نفس ال50. طيب انا كده القوة بتاعتي ايه؟ كده القوة المحصلة بتساوي ايه؟ 100. 50 زائد الايه؟ ال50 بتساوي ايه؟ 100 نيوتن. 100 ايه؟ نيوتن، تمام. طيب هقول 100 نيوتن وهسكت؟ لا، انا كده ما اعرفش انا متاثره من انهي اتجاه. انا مش عارفه الميس جت كده ولا راحت كده، يعني هي سميه من الاخر راحت فين؟ كده ولا كده؟ شرق ولا غرب؟ انا دلوقتي باثر منين؟ باثر من ناحيه الغرب، باثر من ناحيه الايه؟ الغرب، فهقول 100 نيوتن غربا. طيب تعالوا ناخد حاجه تانية برضو على القوه الغير ايه؟ متزنه. تعالى ادي هنا عندي الجسم بتاعي، وباثر هنا ب50 وباثر هنا ب30، فبرضه ده هيبقى ايه؟ ده كده برضه هيبقى كام؟ 80. انا اسفه كنت عايزه اغير لك الاتجاه بس عشان تبقى عارف. استنى، هنا 50 وهنا ايه؟ 30. طيب كده انا باثر بقوه ايه؟ القوه المحصله بتاعتي كام؟ 80. ولكن الاتجاه ايه؟ الاتجاه ايه؟ يلا انا هنا كنت باثر كده فكان الاتجاه بتاعي غربا، انا باثر كده فاتجاهي ايه؟ شرقا. تعالى كده بقى قول لي يا ميس، انا عايزه اجمعهم لك كده كلهم هنا جنب بعض. تعالى نغير اللون. تعالى هنا بقى انا عندي هنا جسم، تمام، حلو. وقصرت من هنا ب50 وقصرت من هنا ب30. ايه يا ميس ده؟ تعالى خليها في سبوره تانية. انا قلت لك ان انا دلوقتي عندي جسم كده، لا استنى مش عاجباني. طيب انا عندي هنا كده جسم، قصرت هنا ب50 وهنا ب50، فانا كده محصلتي كانت كام؟ كانت 0، صح كده؟ طيب ماشي كده انا متزن، ماليش دعوه، خلاص خلصنا. طيب جيت يا ميس قلتي لي ان انا هعمل كده وهقصر. ايه الجسم ده؟ ايه الجسم المعاق ده؟ ايه الجسم المعاق ده بجد يعني؟ لا حول ولا قوه الا بالله. عارفين انا عمري، يعني انا بشتغل بيها من اول السنه، عمري ما عرفت التكنيك المسح ازاي بيجي معايا ايه كده يعني، مش عارف. يلا نكمل، يلا. هنا هعمل ايه؟ نفس الايه؟ المربع ده برضو ايه؟ زي القرف. 50 و50. القوة المحصلة بتاعتي كام؟ 100. ليه؟ هما في نفس الاتجاه بنفس المقدار. جميل. طيب 100 ايه؟ 100 غربا. غربا، تمام. علشان ايه؟ هنتخانق دلوقتي على الاتجاه والنيوتن، ماشي؟ طيب يا ميس بقى، يا ميس بقى، هو لو عمل لي كده 50
و30. انا كده يعني هبقى متزن ولا مش متزن؟ انا مش فاهم يعني. دلوقتي هو لو جه قال لي ان انت حد بيشدك دلوقتي من هنا يا ميس، حد بيشدك من هنا، ولكن اللي هنا قوته كبيره، تمام، انما اللي هنا بنت فرفوره اصلا مش قادره تشدك، ليها قوه 30. انت دلوقتي هتروحي فين؟ تخيل كده معايا، تخيل حد قوي، حد قوي يشدني من هنا، وحد ضعيف عنده انيميا بيشدني من هنا، مع احترامي لكل اللي عندهم انيميا منهم انا، بيشدني من هنا. تفتكر هروح مع مين؟ اكيد يعني تلقائي هروح مع اللي قوته اكبر، صح كده؟ ولكن انا هقول ان القوه المحصله هنا ايه؟ الفرق بين القوتين، الفرق بين القوتين، يبقى انا هشد بقوه كام؟ 20 نيوتن. 20 ايه؟ نيوتن. ماشي يا ميس، يعني انا دلوقتي لو القوتين عكس الاتجاه والمقدار مختلف، فانا القوه المحصله الفرق بين القوتين. حلو حلو. طيب برضو يا ميس انت قلتي لي ان انا فعلا انا كده، انا مش عارفه انت رحتي كده ولا كده، عشان كده انت قلتي لي ان القوه كميه ايه؟ متجهه. لازم علشان اعرف القوه لازم تحددي لي مقدار وتحددي لي اتجاه، صح؟ برافو. انت بقى كده رحتي مع مين؟ هقول لك اتجاهي مع القوه الاكبر. ما طبيعي حد تقيل بيشدني من هنا، طبيعي هروح معاه ايه؟ هنا. انا فين هنا قوتي الاكبر؟ ال50 من ناحيه الايه؟ من ناحيه الشرق، شرقا. يبقى دلوقتي الثلاث حالات بتوع القوه بتوعنا، عندي القوه المتزنه بتحصل في حاله واحده، امتى؟ عندما يؤثر قوتين في عكس الاتجاه بنفس المقدار، فبالتالي القوه المحصله هتبقى زيرو، ولذلك هبقى متزنه ما بتحركش. طيب الغير متزنه حالتين، لو انا عندي قوتين بيأثروا من نفس الاتجاه، تمام، ايا كان بقى ايه هما الايه المقدار، ايا كان، المهم الاثنين بيأثروا من نفس الاتجاه، فطبيعي انا هتشد كده او هتشد كده او لفوق او لتحت على حسب، تمام، وهجمعهم هجمعهم القوه المحصله بتاعتي هيتجمعوا نفس الاتجاه، جمع نفس، جمع عكس، طرح. يبقى انا دلوقتي لو بأثر بقوتين في نفس الاتجاه فانا هجمع قوتين عكس الاتجاه فانا هطرحهم. طب واتجاهي هيبقى فين؟ مع القوه الاكبر. يلا نكمل. يبقى هنا هو بيقول لي لو انا عندي في نفس الاتجاه فالقوه المحصله مجموع القوتين وفي نفس الاتجاه. جميل. اي ان القوه المحصله لا تساوي صفر، لذلك انا بقول انها قوه غير ايه؟ متزنه. عندي حاجه تانية بقى اللي هو قال لي ايه؟ ان انا غير متساويه في المقدار ومضاده في الاتجاه. فالميس قالت لي ايه؟ الميس قالت لي هطرح ايه؟ هطرح. يبقى القوه المحصله الفرق بين القوتين والاتجاه مع القوه الاكبر، والاتجاه مع القوه الاكبر. طيب اي ان القوه المحصله برضو لا تساوي صفر، ولذلك هبقى قوه غير متزنه. جميل قوي. تحدد القوة المحصلة الحالة الحركية للجسم كما يتوضح من المخطط التالي. تعالى من الآخر، ده ملخص اللي احنا عايزين بنحكي فيه. هنا القوة المحصلة تساوي صفر وتؤثر على، هنا القوة المحصلة اللي مش بتساوي صفر. طب القوة المحصلة بتساوي صفر، أنا كده جسم متزن. طيب غير متزن. طيب تعالى بس الايه، نعمل الخط كده نصغره شوية، حاسة ان بيصغر منين؟ استنى يا وليه، غالبا كده صغر شويه غالبا يعني. طيب امتى بقى القوه بتاعتي او محصله القوه بتاعتي هتساوي صفر؟ لو انا عندي الجسم ساكن، انا واقفه، في قوه اثرت عليا، انا جيت كده او جيت كده او اي حاجه، لا، يبقى انا محصلتي بكام؟ محصلتي بصفر. محصلتي بكام؟ بصفر. الجسم ايه؟ ساكن، فانه هيفضل ساكن، لان انت لو فاكر ان قلت لك الجسم بيفضل محتفظ بحالته اذا لم تؤثر عليه قوه خارجيه، فانا واقفه محتفظه بحالتي. تمام. جسم متحرك بسرعه منتظمه ثابته فانه يظل متحرك بنفس السرعه المنتظمه. يعني ايه؟ يعني انا دلوقتي جسم، انا دلوقتي بمشي 10 متر كل دقيقه، فانا افضل امشي 10 متر كل دقيقه، 10 متر كل دقيقه 10. فانا كده القوه بتاعتي ايه؟ صفر. القوه بتاعتي ايه؟ هتبقى بصفر. جميل قوي. طيب انا عندي بقى قوه مش بتساوي صفر، جسم ساكن. جسم ساكن، تعال نشوف مثلا ايه اللي هيحصل له لما ايه القوه بتاعتي اثر عليه بقوه عشان القوه بتاعتي تبقى فيها صفر. يتحرك في نفس اتجاه تاثير القوه الايه؟ المحصله. يبقى انا عندي هنا يبقى صفر امتى؟ لو فضل في مكانه. مش هيبقى صفر امتى؟ لو اتحرك في نفس اتجاه الايه؟ القوه المحصله. اتحرك في نفس اتجاه القوه الايه؟ المحصله. طيب عندي جسم متحرك، عندي سرعته هتزداد او سرعته تقل او ايه؟ تقل دي سرعته تقل عادي جدا. ايه تقل؟ ايه ده؟
ايه ده بجد؟ قلبت من المنيا، انا خلاص كده قلبت من المنيا، مع احترامي لكل بتاع المنيا، خلاص كده انا بقيت منيويه صرفه، خلاص كده. ماشي حبايبي بتوع المنيا، دلوقتي انا عندي جسم متحرك، تمام؟ انا قلت لك دلوقتي ان انا القوه بتاعتي هقول امتى اللي انا اثرت بقوه، هقول امتى اللي انا عندي مقدار للقوه في 3 حالات قلناهم في اول الحصه. اذا كان انا غيرت في اتجاه الجسم، او غيرت حالته من السكون للحركه، او من الحركه للسكون. تمام تمام. يلا تعالى، ايه هنا بيقول لي سرعته، ان شاء الله هنطقها صح. لو سرعته زادت او سرعته قلت او غير اتجاه حركته، تعالى بقى، سرعته تزداد اذا كان اتجاه القوه المحصله. ايه بقى؟ انا دلوقتي تخيل كده، لو امتى سرعتي هتزداد؟ امتى؟ هل لما ابقى في نفس الاتجاه واجمع، ولا لما ابقى في عكس الاتجاه واطرح؟ لا يا ميس، انت تقولي سرعتي تزداد صح، يعني القوه اللي هتاثر عليا هتبقى اكبر. ايوه، يعني انا دلوقتي ايه؟ هجمع القوه صح، يبقى انا سرعتي تزداد امتى؟ لما هتحرك في نفس اتجاه القوه. ليه؟ عشان لما اجي اجيب القوه المحصله بتاعتي يبقى مجموع القوه. تمام؟ يبقى سرعتي تزداد اذا كان اتجاه القوه المحصله في نفس اتجاه الايه؟ الحركه. امتى سرعتي تقل؟ لما هاثر في اتجاهين متضادين، ولما اجي اجيب القوه المحصله هطرحهم. يعني انا دلوقتي القوتين، انا وواحده تانية ماشيه جنبي مثلا، تمام؟ اعتبر حد دلوقتي ماشي جنبي، جو عفاريت، تمام؟ حد ماشي جنبي، تمام؟ واحنا الاثنين بنزق حاجه كده، حلو؟ احنا الاثنين بنأثر عليه بقوه كده، انا قوتي 100 وهو قوته 100، احنا بنأثر عليه بايه؟ ب 200. بنأثر عليه بايه؟ ب 200. طيب جينا نلعب انا وهو، شد الحبل، هو ما شاء الله جته، تمام؟ هو بيشد من هنا وانا بشد من هنا، هو بيشد بقوه 100 وانا بشد ب 50. القوه المؤثره على الحبل كام؟ 50. ال 100 ناقص ال 50، القوه المؤثره على الحبل ايه؟ 50. يبقى انا دلوقتي سرعتي هتزداد امتى؟ لما باثر في عكس الاتجاه هتقل، في نفس الاتجاه هتزيد. جميل جميل. طيب اغير اتجاه حركته. امتى اغير اتجاه حركته؟ اذا كان اتجاه القوه المحصله بزاويه بالنسبه للاتجاه. يعني هل انا كده خط القوه هيبقى خط واحد ولا خطين؟ هيبقى خطين. ده خط عمل قوه واحد، ده خط عمل قوتين، خطين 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 عمل للقوه، خطين عمل للايه؟ للقوه. تعالوا نجيبهم تاني دول. عندي امتى يبقى الجسم متحرك؟ القوه بتاعته مش بتساوي صفر، يعني قوه غير متزنه. تعالى، جسم ساكن تمام واتحرك، تمام؟ لو جسم ساكن وفضل مكانه قوته بصفر. طيب عندي سرعته زادت امتى؟ لو اثرت بقوتين في نفس الاتجاه. لو اثرت بقوه في نفس الاتجاه سرعته قلت، لو اثرت بقوه عكس الاتجاه غيرت اتجاهه، اثرت بقوه في اتجاه مختلف للقوه، يعني هخش بزاويه، يعني هيبقى عندي خطين عمل قوه. كفايه الحته دي، مش مستاهله اصلا وقعدنا نرغي فيها كتير. نخش على عمك وخالك وعم عيالك، عمك نيوتن. عمك ايه؟ نيوتن. شوف بقى عمنا نيوتن ده قال لنا ايه، وقعد بيقرفنا من الاخر يعني. فمش فاهمه، مش فاهمه، ما كان التفاحه وقعت عليه ومسحها وكلها الدنيا كانت هتبقى ابسط من كده بكتير. ما كانش زماني انا هنا، ولا انتوا بتتفرجوا عليا، ولا كان في اي حاجه من كل الحاجات دي. تمام؟ مش عارفه بامانه. طيب انا عندي كام قانون لنيوتن؟ 3 قوانين. معلش تعالى على نفسك كده بس عشان ايه، نعدي الترم دوت وبعدين نشوف ربنا يحلها الف حلال. السنه الجايه نفخوا ان شاء الله، نفخوا منهج جديد بقى. وبص نيوتن ده ولا هيبقى اي حاجه. الصبر. تمام؟ مش بعقدك خالص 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 خالص. يلا نكمل. عندي كام قانون لنيوتن زي ما قلنا في اول حصه؟ 3 قوانين لعمك نيوتن. طيب القانون الاول هيبدأ يتكلم معايا على ايه بقى؟ هجيبها لك واحدة واحدة وبعدين ألخصها لك في الآخر. هنا بيقول لي يوضح القانون الأول لنيوتن أن محصلة القوى المؤثرة على جسم هي السبب في تغيير حالته من حيث السكون أو الحركة كما يتضح فيما يلي. يبقى دلوقتي قانون نيوتن بيتكلم عن ايه؟ ان انا لما بأثر بقوة على جسم هو اللي هيغير من حالته اذا كان في للسكون او للحركة. جميل. هنا بيقول لي لو انا
انت فاكر مين قال كده؟ ارسطو قال كده من شويه، قال لك ان الجسم يظل ساكن او متحرك اذا لم تؤثر عليه قوه خارجيه. عمك نيوتن هنا قال لك ايه بقى؟ قال لي ان الجسم هيغير حالته امتى؟ اذا كان في السكون او الحركه. ده قاله مين؟ عمك جاليليو. تمام؟ عشان ما تتلخبطش مين قال ايه. عمك ارسطو قال لك انما لو انا الجسم عندي ساكن او متحرك حالته مش هتتغير لو انا ما اثرتش بقوه. تمام؟ هنا عمك نيوتن بيقول لك ايه؟ ان انا بيقول لي لما هاثر بقوه هتغير الحاله من السكون او الايه؟ الحركه. عند وضع صندوق على سقف سياره، يعني انا حطيت صندوق وانت مسافر دلوقتي، حطيت العجله بتاعتك على العربيه من فوق. تمام؟ تمام. والعربيه دي واقفه ولا ماشيه؟ لا لسه ما اتحركتش، لسه تحت البيت، لسه العربيه واقفه. هل العجله هيحصل لها حاجه؟ لا، فانه يظل ساكن في مكانه اذا ما لم تؤثر عليه قوه ايه؟ خارجيه. العجله بتاعتك ساكنه في مكانها ما اتحركتش، ما انت جبت العجله حطيتها على سقف العربيه. في اكشن حصل؟ مفيش اكشن حصل. العجله هتتحرك الا لو لابسها عفريت. تمام؟ فايه؟ يبقى بخر العجله كده عشان ما تتحركش. هنا ايه بيقول لي؟ ما لم تؤثر عليه قوه خارجيه غير متزن، تغير من حالته. يعني ايه غير متزنه؟ يعني قوه لا تساوي صفر. تمام؟ تمام. خلاص بقى، ركبنا العربية وبدأنا نتحرك. العجلة والنبي يا اسطى خلي بالك من العجلة. العجلة ولو وقعت هحبسك. العجلة أنا اخبطني ولا تخبط العجلة. ماشي؟ ماشي. فهنا بيقول لي خلاص أنا بدأت أتحرك. طيب دلوقتي خلاص قعدنا في العربية وانتوا قعدتوا في العربية والدنيا خلاص. انت بقى حطيت عجلتك على العربية واطمنت على العجلة وركبت العربية وايه؟ ماشيين خلاص. ومامتك واقفه في البلكونه وانت بتقول لها باي باي. تمام؟ مامتك دلوقتي هتشوف ايه؟ اول ما العربيه هتبدا تتحرك مامتك هتشوف ان العجله بتتحرك بنفس سرعه العربيه. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انا بيقول لي ان اي مراقب واقف مكانه ساكن مش بيتحرك هيشوف ان العجله اللي انت حاططها فوق العربيه بتتحرك بنفس سرعه العربيه. بس هي وقعت؟ لا هي ما وقعتش، هي بتتحرك بنفس الايه؟ بنفس السرعه، بنفس الايه؟ السرعه. يبقى هنا يتحرك بنفس سرعتها بالنسبه لمراقب ايه؟ ساكن. يعني انت دلوقتي بتعمل باي باي لماما والعربيه مشيت، ماما شايفه سرعه العجله بنفس سرعه الايه؟ العربيه. تمام. انتوا ماشيين والدنيا جميله. تمام؟ هوب لقيت واحد متخلف طالع من الجنب بيعدي الطريق. فايه اللي هيحصل؟ السواق هيقوم ايه؟ مفرمل. اول ما السواق يقوم مفرمل هتلاقي العجله بتاعتك بتطير لقدام. ليه؟ لاني انا عندي كنت عم جاليليو قال لك ايه؟ ان الجسم بيحاول يحافظ على حالته اذا كان سكون او اذا كان حركه اذا لم تؤثر عليه قوه خارجيه. انا العجله بتاعتي كانت يعتبر ايه؟ في حاله حركه، مش العربيه دايره، فانا يعتبر في حاله حركه. جيت وقفت فجاه، فانا هحاول احافظ على الحركه بتاعتي، هقوم ايه؟ مندفع لقدام، العجله تقوم جايه لقدام، هتلاقي العجله ايه؟ شقه عمرك بيطير ايه؟ بيطير قدامك. تمام؟ يبقى عند التوقف المفاجئ للسياره يندفع الصندوق او العجله اللي انت حاططها دي الى الامام. ليه؟ علشان يفضل محتفظ بحاله الحركه ايه؟ بتاعته. ده اللي عمك جاليليو قال لك عليها في اول الحصه، وكان اسمه قصور الايه؟ الذاتي. لفتره زمنيه معينه ما لم تؤثر عليه قوه خارجيه غير ايه؟ متزنه. جميل؟ جميل. تغير من حالته، اي ان الاجسام تميل للاحتفاظ بحالتها من السكون او الحركه لفتره زمنيه معينه ما لم تؤثر عليها قوه خارجيه غير متزنه تغير من حالتها فيما يعرف بالقصور الايه؟ الذاتي. يبقى القانون الاول بتاعي اسمه القصور الايه؟ الذاتي. يبقى انا القانون بتاعي اسمه القصور الايه؟ الذاتي. يعني ايه قانون القصور الذاتي او قانون القصور الذاتي ده؟ بيقول ايه؟ بيقول لي ان الجسم بيحب يحافظ على حالته اذا كان سكون او اذا كان حركه اذا لم تؤثر عليها قوه خارجيه غير متزنه. حلو؟ عسل قوي. تعالى بقى. عندي بقى هيجيب لي امثله على القصور الذاتي وهيجيب لي شويه ايه؟ اسئله علل مهمين جدا جدا على فكره. هنا بيقول لي اندفاع. من الاخر انت جايب باص المدرسه والباص طبعا بيبقى مليان على اخره، بتبقوا كلكم اساسا متكومين فوق بعض. تمام؟ ده لو لقيت مكان تركب فبتقوم عامل ايه؟ تقوم متشعبط في الايه؟ في الميكروباص الحديده اللي فوق ديت، وتفضل ايه؟ تفضل واقف مكانك او ايه؟ تقف على الباب من كتر الزحمه. تمام؟ فانتوا ماشيين الدنيا عسل قوي. تمام؟ جه بقى ابن الحلال ايه؟ فرمل فجاه. تمام؟
اندفاع راكب الحافله اللي هو انت يا استاذ عند توقفها المفاجئ. ايه اللي هيحصل؟ ايه اللي هيحصل لك اول ما السواق يقف فجاه؟ لان الكسور الذاتي للراكب تجعله يقاوم التغير المفاجئ. انت اساسا كنت في حاله حركه مع الايه؟ مع السواقه، هو فجاه وقف، فانت هتحاول تحافظ على حركتك. تمام؟ في حاله حركته عند الضغط على الفرامل، تمام، للاحتفاظ بحاله الحركه التي كان عليها. تمام؟ اندفاع راكب الحافله اللي هو انت الساكنه للخلف عند حركتها بشكل مفاجئ. يعني انت قاعد ومستني الباص بتاعك يتملي، تمام، بس سرحت في النوم فما خدتش بالك ان هو اتملى، فهم السواق ايه؟ قام طلع ايه؟ فجأة. فايه اللي هيحصل؟ عندك الكسور الذاتي بتاعك هيخليك ايه؟ تقاوم الحركة المفاجئة بتاعتك للاحتفاظ بحالة سكونك، فهينفع يعني هيخليك تندفع للخلف. مش انت نايم كده هتفضل نايم كده، بس ايه؟ تحس انت بقيت ايه؟ اقوى شوية. لكن لو انت قاعد والعربية ماشية اصلا اوريدي، تمام، وجي فرمل فجأة، هتقوم خابط في الكرسي اللي ايه؟ قدامك. تمام؟ ماذا يحدث عند قطع التيار الكهربي عن المروحة أثناء حركتها؟ حول ولا قوة إلا بالله. ماشي، من الآخر أنا دلوقتي خلاص شوية كده أقل من شهر هيحصل عندنا تخفيف الأحمال في الصيف، تمام؟ فالنور لما بيجي يقطع بتلاقي إيه؟ هل وأنت مشغل المروحة فجأة المروحة بتقف أول في نفس ثانية النور لما يقطع؟ لأ، بتفضل تتحرك شوية لحد ايه؟ لحد ما تقف. ده اسمه ايه؟ الكسور الذاتي، لانها كانت في حاله حركه، تمام، ولما وقفت فجاه فضلت تتحرك شويه للاحتفاظ بايه؟ بحالتها. هتفضل محتفظه بحالتها اذا لم تؤثر عليها قوه خارجيه غير متزنه. يعني هي هتفضل تتحرك، تمام، انما انت بقى لو طلعت بايدك وعملتها كده، تمام، هتفضل تتحرك، انما لو انت ما عملتش كده هتتحرك شويه وتقف. يبقى هنا بيقول لك ايه؟ يستمر دوران أذرع المروحة لبضعة ثواني بعد قطع التيار الكهربي عنها. ليه؟ لأن الكسور الذاتي لأذرع المروحة تجعلها تقاوم التوقف الإيه؟ المفاجئ بعد قطع التيار للاحتفاظ بحالة حركتها التي كانت عليها. جميل. إيه اللي هيحصل لو أنا سحبت مفرش بسرعة أسفل طبق من الآخر الساحر؟ هنا بقى بيقول لي إيه اللي هيحصل لما أنا هاجي هسحب المفرش. مثلا الساحر لما يجي يسحب لك المفرش من تحت الأطباق ومفيش ولا طبق يقع، بجد انبهار بجد والله. لا خالص، هو هنا الاكل كان محطوط او الاطباق كانت محطوطه فهي كانت في وضع سكون، صح كده؟ فاحنا قلنا ان احنا بنحاول نحافظ على حالتنا بقدر الامكان، فهي تفضل ان هي محافظه على حاله السكون اللي عندها بفعل القصور الايه؟ الذاتي. تمام. هنا بقى بيقول لي تأثير كتلة الجسم على قصوره الذاتي. يعني من الآخر الكتلة بتاعتي بتأثر ازاي على القصور الذاتي؟ بيقول لي يتوقف القصور الذاتي الأجسام الساكنة أو المتحركة على إيه؟ كتلتها. كلما زادت كتلة الجسم كلما زاد القصور الذاتي. يعني أنا كل ما هيبقى كتلتي أكبر كل ما قصوري الذاتي هيبقى إيه؟ أكبر. مثلا أنا دلوقتي جيماوية وعندي عضلات، بص واديله ادي، تمام، ودلوقتي راكبه العربيه ومريحه ايه؟ ظهري كده ايه؟ لورا، تمام، او انا دلوقتي قاعده في حاله سكون وجه حد حاول ان هو ايه؟ يأثر عليا بقوه ويزقني، هل هتزق بسهوله؟ اول ما هيجي يزقني هتزق؟ لا. ليه؟ لان كتلتي كبيره. لان كتلتي ايه؟ كبيره. كلما تزداد القوه كلما يزداد القصور الذاتي. طيب ليه بقى؟ هيصعب ان هو يحركه، يصعب تحريكه اذا كان الجسم ايه؟ ساكن، هيبقى صعب ان انا احركه، تمام؟ يصعب ايقافه اذا كان متحرك. ماشي؟ يعني انت مثلا لو نزلت حد بقى بيجري التراك مثلا وكلهم دبابه، جرب كده تقوم شادد مثلا واحد من ظهره عشان توقفه، انت اللي هتقع. فايه؟ يصعب ايقافه اذا كان ايه؟ متحركا، ويظهر ذلك في زياده زمن احتفاظه بحاله حركته اذا كان ساكن او متحرك، زياده الزمن ومسافه التوقف. طيب مسافه توقف السياره واي اكبر من مسافه توقف السياره اكس. تعالى كده نشوفهم. ليه؟ لان واي كتلتها ايه؟ اكبر. لان واي كتلتها ايه؟ اكبر، وكمان عليها ثقل، وكمان عليها ايه؟ ثقل، محمله حاجات، فهي كتلتها اكبر فقصرها الذاتي اكبر، فمسافه التوقف اكبر، فزمن التوقف اكبر. تمام. زمن التوقف هو الزمن الذي يستغرقه الجسم المتحرك للتوقف. مسافة التوقف المسافة التي يقطعها الجسم المتحرك خلال فترة زمن التوقف. طيب عندي حاجة اسمها مثبت السرعة، الجهاز اللي أنا بعرف بيه السرعة مباشرة من العربية بتاعتي، جهاز يحافظ على ثبات سرعة السيارات. يعني أنا بثبت بيه سرعتي في الطرق السريعة دون تدخل مباشر من السائق عن طريق إيه؟ استشعار عن بعد. طيب تاني فكرة، عندي ضخ الوقود بمعدل يجعل القوة المؤثرة على السيارة تبقى ايه؟
متزنه، تبقى ايه؟ متزنه. وعندي هوكي الهواء، عارفين الكره دي اللعبه اللي هي مثلا بيبقى ترابيزه كده، تمام، وبيبقى في اخرام في الترابيزه، استنى دي مش عارفه انتوا شايفينها ولا لا، وبيبقى فيه قرص كده، والناحيه الثانيه حد تاني بيلعبك بقرص، وبيبقى فيه كره في النص، فبتفضلوا تعملوا كده، فالكره اصلا ايه؟ في حاله حركه دايما وبيتغير اتجاهها. ليه؟ علشان عندي تيارات هواء بتطلع من الاخرام اللي تحت الترابيزه. دفع تيار فكرتها دفع تيار مستمر من الهواء خلال ثقوب صغيره وكتيره على سطح الطاوله لتقليل قوى الايه؟ الاحتكاك بين القرص والايه؟ والطاوله، مما يجعل القرص يحتفظ بحالته الايه؟ الحركيه لفتره اطول. طول ما انت بتلعبها، اذا كانت بتلعبها على الموبايل او في الحقيقه، القرص بتاعك مش بيقف نهائي. ليه؟ علشان تيارات الهواء قاعده بتحركه، فبتقلل الاحتكاك بينه وبين سطح الايه؟ الترابيزه. تمام؟ احنا كده يعتبر الدرس الاول في الوحده الثانيه خلص. هنخش على الايه؟ الدرس الايه؟ الثاني او الجزء الثاني من الايه؟ من الوحده. طب الجزء الثاني هنكمل فيه ايه؟ هنكمل قوانين نيوتن الثاني والثالث. طيب هنكمل بقى مع بعض باقي قوانين نيوتن. يبقى احنا كده خدنا القانون الاول كان الكسور الايه؟ الذاتي. خش بقى على القانون الثاني. بيقول لي القانون الثاني لنيوتن دوت بيقول لي ايه؟ اثر القوه المحصله، اثر القوه الايه؟ المحصله على تغيير سرعه الجسم. طيب هو انا القوه بتاعتي قلت لك يا اما هتاثر على سرعتي يا اما بالزياده او النقصان. طب امتى هتاثر بالزياده التاني؟ لو انا كان عندي القوتين بيبقوا في نفس الاتجاه. هتاثر امتى بالنقصان؟ لو كان عندي القوتين عكس الايه؟ الاتجاه. يبقى انا من الاخر القوه بتاعتي او القوه المحصله بتاثر على سرعه الجسم اذا كان زياده او نقصان، اذا كان هتخلي الجسم يمشي اسرع او اذا كان هتوقفه او اذا كان هتقلل سرعته. جميل قوي. عندما تؤثر قوة غير متزنة، تمام، محصلتها لا تساوي الصفر، حلو، على جسم متحرك، جميل، فأن سرعته تتغير بالزيادة أو النقصان على حسب القوة أثرت في نفس الاتجاه ولا عكس الاتجاه. أنا عايزك تفضل مركز معايا، اوعى تسقط معلومة. تمام؟ تمام. عندي بقى دلوقتي انا غيرت سرعتي اذا كان بالزياده او النقصان، بينتج حاجه عندي اسمها العجله. يعني ايه العجله؟ التغيير في مقدار السرعه. التغير في مقدار الايه؟ السرعه. يعني ايه العجله؟ التغير في مقدار السرعه. انا لما هغير سرعتي اذا كان زادت او قلت بنتج حاجه اسمها عجله. ايه هي العجله؟ مقدار التغير في سرعه الجسم خلال وحده الزمن او المعدل الزمني لتغير الايه؟ السرعه. طيب يبقى القانون الثاني بيقول لي ايه؟ اذا اثرت قوه محصله اف، رمز القوه اف، ووحده قياسها نيوتن ان، اوعى تنسى، على جسم ما كتلته ام، رمز الكتله ام، فانه تكسبه ايه؟ عجله. لاني لو اثرت اذا كان بالزياده او النقصان هينتج عندي عجله. العجله رمزها ايه؟ عجله رمزها ايه؟ ايه. تمام؟ ايه عادي. تمام. في نفس اتجاه تأثير القوة الايه؟ المحصلة. طيب ايه هو بقى الصيغة القانونية؟ صيغة القانون بيقول لي ان العجلة ايه؟ تمام، بتساوي القوة المحصلة على الكتلة. يعني الايه بتساوي اف على ام. يبقى العجلة بتساوي اف على ايه؟ اف على ام. جميل قوي. القوة اف وحدتها نيوتن والعجلة ام كيلو جرام. كيلو جرام. العجلة ايه؟ بوحدة النيوتن للكيلو ايه؟ جرام، وهي تعادل متر لكل ثانية ايه؟ تربيع. جميل؟ جميل. هنا لما اجي اقول لك ما معنى ان جسم كتلته 1 كيلو جرام يتحرك بعجله مقدارها 1 متر لكل ايه؟ ثانيه، هيقول لي اي ان القوه المحصله التي تؤثر على الجسم مقدارها 1 ايه؟ نيوتن في ايه؟ في نفس الاتجاه. في نفس الايه؟ الاتجاه. طيب احنا اتعودنا ان اي قانون بناخده بنحطه جوه مثلث. طب ليه بنحطه جوه مثلث؟ علشان نقدر نطلع الثلاث قوانين بتوعنا بكل سهوله، علشان لما يجيب لي اي مجهول اعرف اطلعه من المثلث بكل سهوله وبكل بساطه. هنا بيقول لي عملنا المثلث، حطينا الاف فوق والام تحت والايه تحت، وعارفين اللي فوق بعض بنقسمهم واللي جنب بعض بنضربهم. طيب فانا دلوقتي الاف فوق والام والايه تحت. بيقول لي احسب العجله التي تتحرك. يبقى انا دلوقتي عايز الايه؟ عايز الايه التي تتحرك بها سياره كتلتها 1000 كيلو جرام. يعني الام بتاعتي ب 1000. اذا كانت قوه محركها ايه؟ 1300. القوه اللي هي اف، بفرض اهمال القوه الاخرى الايه؟ المؤثره. طيب يبقى الايه بتاعتي هتساوي ايه؟ اف على ام اللي هو ال 1300 على ال 1000 يديني 1.3 متر لكل ثانيه. طيب عندي عوامل بتأثر في عجلة الحركة.
انا مش لسه قايله لك دلوقتي ان الكتله بتاثر برضو على القصور الذاتي؟ الكتله برضو بتاثر عندي على الايه؟ بتاثر عندي على عجله الحركه. طب وايه تاني؟ القوه المؤثره على الجسم. اذا كانت القوتين مختلفين في الاتجاه او في نفس الاتجاه والمقدار، وهنعرف دلوقتي كل حاله ليها ايه. يبقى انا دلوقتي عندي عاملين بيأثروا على ايه؟ على عجله الحركه، كتله الجسم وايه؟ والقوه المحصله على الجسم. طيب تعالى نشوف، اذا اثرت قوتين متساويتين على جسمين مختلفين في الكتله، تمام، مين كتلته اكبر؟ ايه؟ اكس ولا دبليو؟ الاكس. ليه؟ اهو هما بيجر عجلتين، بيجر ايه؟ عجلتين، فالاكس كتلته اكبر ودي عجله واحده. طيب فان الجسم اكس الاكبر كتله يتحرك بعجله اقل. بالعقل انا لما اجي اشد جسم كتلته صغيره هشده اسرع. هشده ايه؟ اسرع، يعني هغير سرعته اكتر، صح كده؟ هشده عليا بسرعه، تمام؟ يعني القلم ده اهو بشده كده عادي بسرعه، ما فيهوش اي اهو عادي. انما لو كان في حاجه كبيره قاعده بشد، عارفه انت اللي هو ايه؟ بيتحرك ها بيكبر بخاطري. يعني مثلا لو انت عندكم دولاب كبير، الدواليب بتاعت زمان دي، دولاب كبير تمام ومش بيتحرك بقاله كتير، تمام، بتحسوا ان هو كلبش على الارض كده. جرب كده انت لوحدك كده تقوم تزقه، اقسم بالله عارف لو اتحرك كده يبقى انت بطل العالم، ابني بطل مصر. فانا دلوقتي كل ما الكتله تبقى اكبر كل ما العجله تبقى قليله، يعني بينهم علاقه عكسيه، بينهم علاقه عكسيه. تعال اقول لك حاجه. اصلا انا عندي قلنا ان الاي بتساوي اف على الام، تمام؟ انا عندي ده بسط وده مقام، خليها حلقه في ودنك. دلوقتي الايه ديت اللي هي العجله، اي حاجه مع البسط بيزيدوا مع بعض او يقلوا مع بعض، يعني بينهم علاقه طرديه، الاتنين يا يزيدوا مع بعض يا يقلوا ايه؟ مع بعض. اي حاجه مع البسط طرديه، اي حاجه مع البسط طرديه، اي حاجه تحت عكسيه. يعني دي لو زادت، تعال اغير لك اللون، دي لو زادت دي هتقل، ما بيحبوش بعض. دي لو زادت دي هتقل. يعني ايه الكلام ده يا ميس؟ يعني انا لو القوه بتاعتي زادت العجله بتاعتي تزيد، طيب لو الكتله بتاعتي زادت العجله بتاعتي تقل، لو الكتله بتاعتي زادت العجله بتاعتي تقل، لو العجله بتاعتي زادت القوه بتاعتي تقل. يبقى انا عندي العجله تتناسب طرديا مع القوه، تتناسب عكسيا مع الكتله. خليها حلقه في ودنك، اي حاجه فوق بيزيدوا مع بعض او يقلوا مع بعض، لو حاجه تحت فهي بينهم علاقه ايه؟ عكسيه، بينهم علاقه ايه؟ عكسيه. يلا نكمل. عندي بقى القوة المحصلة المؤثرة على الجسم إذا أثرت قوتين محصلتين مختلفتين على جسمين متساويين في القوة، فإن الجسم، تعالى بص، عندي هنا الدبليو شخص واحد اللي بيزق، هنا شخصين بيزقوا، يبقى مين اللي القوة أكبر؟ الشخصين قوتهم أكبر، فأن الجسم زد الذي يتأثر بقوة محصلة أكبر يتحرك بعجلة إيه؟ أكبر. وكده كده عرفنا من القانون إن عشان العجلة فوق والقوة فوق فالاتنين طردي، انما عشان الكتله تحت فالايه؟ فهم عكسي مع بعض. يبقى انا عرفت دلوقتي العلاقه عجله حركه الجسم اللي هو الايه العامل التابع وكتلته الام العامل المستقل عند ثبات القوه المحصله، فإن بينهم علاقه ايه؟ عكسيه. من الاخر تتناسب الكتله مع العجله ايه؟ عكسيا. طيب تتناسب العجله مع القوه ايه؟ طرديا. ده من الاخر يعني. طيب وده الشكل البياني بتاعي. الطردي بمثل بخط مستقيم طالع لفوق كده، العكسي نازل لايه؟ نازل لايه؟ لتحت، نازل لايه؟ تحت، كيرف لتحت كده. طيب كلما زادت كتلة الجسم كلما قل حركته، كلما زادت القوة المحصلة كلما زادت عجلته. هنا بقى هيبدأ ايه؟ يقول لك الحتة بتاعة القانون دي لو زادت للنص دي هيحصل لها ايه؟ احنا اتفقنا ان العجله تتناسب طردي مع القوه، يعني لو القوه زادت للنص اللي هيحصل العجله هتزيد للضعف. قصدي ايه ده؟ لو القوه زادت للضعف العجله هتزيد للضعف، تمام؟ القوه قلت للنص العجله هتقل للنص، تمام؟ تعالى نشوف بقى. اذا زادت القوه المحصله المؤثره على جسم الى الضعف، القوه بتاعتي
تعالى نكتب القانون. انا عندي الايه بتساوي اف على الام. تمام، ده ايه تطبيق عدد، يعني ايه المساله. تمام، ممكن تقراها، انا اشرح لك هنا افضل. طيب انا دلوقتي عندي الايه، انا قلت لك اي حاجه فوق الاتنين بيزيدوا مع بعض. الاتنين بيزيدوا ايه مع بعض، ركز كده. قال لي القوه المحصله المؤثره على الجسم زادت للايه للضعف، يعني دي زادت ايه 2. طيب ايه اللي هيحصل لدي؟ هتزيد هي كمان للضعف. صعبه؟ لا مش صعبه، يعني ان شاء الله مش صعبه. تزداد عجله الحركه الى الايه الضعف. دي زادت للضعف فدي زادت ايه للضعف. خش على اللي بعده كده. هكتب القانون تاني. الايه بتساوي اف على الام. غير اللون. طيب اذا زادت كتله الجسم للضعف، فين الكتله؟ دي زادت للضعف. طيب انا قلت دي اول ما هتزيد دي ايه اللي هيحصل لها؟ هتجري تقل ايه بقى للنص. هتجري تقل للايه للنص. تمام. هنا بقى بيقول لي تعال نكتب القانون تاني. الاي بتساوي اف على الام. تمام. هنا بيقول لي اذا زادت القوه المحصله المؤثره على الجسم الى الضعف. القوه دي زادت للضعف. حلو. هجري ازود دي كمان للايه للضعف. جميل قوي. وقلت كتلته للنصف. دي قلت للايه الكتله دي قلت للايه للنص. فايه اللي هيحصل هنا؟ دي هتقوم زايده هي كمان للضعف. ايه ده العجله بتاعتي زادت مرتين للضعف. يبقى توتال العجله زاد قد ايه؟ 2 و2 4. يبقى العجله زادت قد ايه؟ زادت 4 امثال. يبقى انا دلوقتي بيقول لي القوه زادت للضعف. هجري اقوم مغيره العجله تزيد للايه للضعف. وجه قال لي ان الكتله بتاعتي قلت للنص. هقوم جاريه وايه ومزوده العجله بتاعتي كمان الايه للضعف. فلما اجي اشوفهم الاثنين مع بعض يبقى العجله بتاعتي توتال زادت قد ايه؟ زادت 4 امثال. جميل قوي. هنا بقى بيقول لي هيبدا يشرح لي فكره حزام الامان وفكره الوساده الهوائيه. من الاخر حزام الامان ده بيعمل ايه؟ علشان لو السواق سايق وفجاه فرمل ما يرجعش لقدام ودماغه تخبط في الدركسيون ودماغه تتفتح. تمام. من الاخر حد بيعمل بالكلام ده؟ لا، عملوا لهم رادارات فيقوموا عاملين ايه قبل الرادار بكام متر كده، يقوموا ايه لابسينه عشان ما ياخدوش مخالفه. بعدها يقلعوا تاني ويجوا يقولوا احنا متنا في الحوادث واحنا عملنا في الحوادث ليه؟ عشان ما ايه ما بيلتزموش بالايه باحتياطات الامان بتاعتهم. يبقى حزام الامان بيعمل ايه؟ يعمل على تقليل اندفاع السائق الى الامام باتجاه عجله القياده عند التوقف الايه المفاجئ. ونصيحه ليك، لو انت قاعد قدام سواق متهور البس حزام الامان حتى لو هو مش لابسه. تمام. طيب ايه هي بقى الوساده الهوائيه دي؟ الوساده الهوائيه دي موجوده في زي كده في الدركسيون في العربيات الجديده شويه. طيب هي دي جواها مواد كيميائيه كده. اول ما السائق خلاص بيبدا مثلا غير سرعته مفاجئ، فرمل بسرعه او سرعته زادت فجاه او داخل في حادثه، فايه اللي بيحصل؟ يحصل التفاعلات الكيميائيه دي جوه البالونه دي او الوساده دي وتبدا تتنفخ في وش السواق وصدره. بتخبط فيه فايه بتعمل ايه؟ حاجز بينه وبين الازاز عشان ما يجيش لقدام ويعمل حادثه ويموت. رغم اصلا البتاعه دي اول ما بتيجي في وشك حتى لو مش هتعمل حادثه ومجرد انت غيرت سرعتك فجاه عشان الطريق بقى سريع، تمام، فانت مش بتشوفها بتعمل حادثه برضو. ما في كل حاله تعمل حادثه وتموت. وحتى لو ما متش فانت بتطلع صدرك تعبان ودماغك مش قادره وكل الكلام ده. يبقى هي بقى الوساده الهوائيه تعمل مع حزام الامان على زياده زمن التصادم وبالتالي تقليل معدل التغير في سرعه العجله، وهو مما يقلل من قوه التصادم المؤثره على الايه السائق. يعني الاثنين بالاخر بيحمونا لما بغير سرعتي فجاه او انا داخل على حادثه. طيب كده خلصنا القانون الثاني اللي هو كان عامه بيتكلم عن العجله وتاثير القوه المحصله على عجله الجسم. طيب القانون الثاني بقى يكلمنا على ايه؟ هنا بيقول لي عند قفز شخص من مقدمة قارب للأمام. من الآخر القانون ده بيكلمني على حاجة، بيقول لي لكل فعل رد فعل. يعني إيه؟ أنت اديتني قلم هديك قلمين. يعني إيه الكلام ده؟ بص يا باشا، لو أنت فاكر زمان كان في كور بلاستيك كده، تمام. انا عن نفسي كنت بحب اجيب الكوره البلاستيك دي، اصلا ما بعرفش العب كوره، ما اعرفش اي معلومات عن الكوره غير انها مدوره، تمام. فكنت لما احب ارخم على اخويا اخد الكوره دي العب بيها ازاي بقى؟ او ما انا جايه منططاها كده، اول ما بضربها كده على الارض بقوه بلاقيها ايه طلعت لي تاني، اضربها اكتر تطلع لي اكتر، اضربها اكتر تطلع لي ايه
اكتر. ده لكل فعل رد الفعل، ورد الفعل عكس اتجاه الفعل، ولكن بنفس القوه، ولكن بنفس القوه. يعني انا ضربت القوه كده هتطلع لي تاني كده بنفس القوه، يبقى رد الفعل عكس الفعل. من الاخر ده هو القانون الثالث لنيوتن. تاني، لكل فعل رد فعل، ورد الفعل عكس اتجاه الفعل ولكن بنفس قوة الفعل. تعال نشوف أمثلة المنهج بتاعنا. بيقول لي عند قفز شخص من مقدمة قارب. يعني انت دلوقتي قاعد على قارب صغنن يا عيني، تمام، وقاعد بتفكر وهذاكر ازاي وانا مضغوط والدنيا جايه عليا، قررت انك انت تنتحر. تمام، طبعا لا، طبعا العبط ده. قررت بقى ان انت تنزل البحر كده، تعوم كده شويه وتسترخى ومش عارفه وكده كده البحر بيشد الطاقه السلبيه والكلام الجميل ده. قمت وقفت على القارب، وعمك السباح القوي الجامد جدا قمت قفزت، قمت نطيت. ايه اللي هيحصل؟ اول ما انت هتنط لقدام هتلاقي المركب اللي انت كنت واقف عليها دي، او القارب الصغير اللي انت كنت واقف عليه ده، رجع لورا. رجع ليه؟ يعني انت نطيت قدام، قام القارب رجع لورا. نتيجه نتيجه نطك لقدام، نتيجه الفعل. فحصل رد فعل للقارب انه رجع للخلف. عند قفز شخص من مقدمه القارب للامام فان القارب يتحرك للخلف. ويفسر هذه ظاهره القانون الثالث: لكل فعل رد فعل مساوي له في المقدار وعكس الاتجاه. طيب هنا بيقول لي اذا اثرت قوتين من نفس النوع متساويتين في المقدار ومتضادتين في الاتجاه على خط عمل واحد. طيب عندي جسم واحد هنا بيقول لي ان هو جايب قطه، تمام، وحاططها على ترابيزه، تمام. وزن القطه طبعا قوه الجاذبيه بتشده من تحت، وقوه الدفع للترابيزه لفوق. فالاثنين كده خط عمل واحد، فانهم يلغيان اثر بعضهما طبقا للقانون الاول لنيوتن. جميل، حلو قوي، اللي هو الكسور الذاتي، ان هي القطه بتحاول تحافظ على حالتها من السكون اذا لم تؤثر عليها قوه خارجيه. طيب سكون القطه على المنضده يفسر القانون الاول لنيوتن اللي هو الكسور الذاتي، حيث تؤثر على تؤثر على القطه جسم واحد قوتين متساويتين تعملان في اتجاهين متضادتين، هما وزن القطه لاسفل اللي هو قوه الجاذبيه بتشدها لتحت، وقوه دفع المنضده للقطه لاعلى، تمام. هنا بقى عندي جسمين مختلفين، الصاروخ بتاعي. طيب فانهما لا يلغيان اثر بعضهما طبقا للقانون الثالث اللي هو لكل فعل رد فعل. انطلاق الصاروخ في اتجاه عكس اتجاه اندفاع الغازات المشتعله. من الاخر انا اصلا عندي في قاعده الصاروخ كده بيحصل شويه تفاعلات كيميائيه، تمام. فانا عندي التفاعلات الكيميائيه بتاعتي دي بتبقى تحت لاسفل، فرد الفعل بتاعي بيبقى لاعلى. فسره القانون الثالث حيث تمثل الغازات المتحركه لاسفل هو الفعل، انما رد الفعل اندفاع الصاروخ بتاعي لاعلى، تمام. زي الكره اللي انا قلت لك عليها دلوقتي. طيب عندي حاجه بنلاقيها اول ما بنسافر شرم مثلا او الغردقه، تمام. بيقول لي عندي حاجه اسمها الزلاجه المائيه او الفلاي بورد. ايه هي بقى الفلاي بورد بتاعتنا دي يا باشا؟ اللي انت بتركبها في رجلك دي وبتطلع تطلع لفوق. دي بتحصل عن طريق قوه دفع الميه. تعمل بدفع الميه بقوه الى لاسفل من خلال فتحات الزلاجه. ده الفعل. يبقى انا عندي قوه دفع الميه لاسفل، ده الفعل اللي بيحصل عندي. طيب ايه رد الفعل؟ انا هطلع لفوق. انا هطلع لفوق. التحليق في الهواء لاعلى، ده رد الفعل. عندي الطيارات المسيره بدون طيار، تمام. ده شكلها اسمه دراون. اسمه دراون. فكره عملها تعمل برضو بدفع الهواء من المحركات لاسفل، ده الفعل، والذي يتبعه دفع الهواء للطياره لاعلى. طيب وده ملخص لقوانين نيوتن، واحنا قلناها من شويه، تمام. والله قلناها. ده الكسور الذاتي، وده محصلة القوة بتأثر على سرعة الجسم أو العجلة، وده لكل فعل رد فعل إن هو عندي بيبقى نفس المقدار ولكن مختلفين في الاتجاه. طيب عند حدوث تصادم بين جسمين متحركين، يعني عندي جسمين بيتحركوا حصل بينهم فقشوا في بعض كده، ايه اللي هيحصل بقى؟ لا هما ليهم نفس الكتلة، حلو قوي، الام بتاعتي نفسهم ونفس السرعة، نفس الفي، تمام، في اتجاهين متضادين. جميل. يعني انا هطرح القوه، تمام، بفرض عدم حدوث فقد في الطاقه. مفيش اي فقد للطاقه حصل. ايه اللي هيحصل؟ كلاهما سوف يتحرك في الاتجاه العكسي وهو بنفس السرعه لاكتسابهما عجله نتيجه لتغيير الاتجاه، ويكون اتجاه العجله لكل منهم هو نفس اتجاه القوه المؤثره عليها. يعني ايه الكلام ده؟ دلوقتي انا عندي جسمين نفس الكتله ونفس السرعه، تمام، حلو قوي، في اتجاهين متضادين، يعني الاتنين كده. فايه اللي هيحصل بقى؟ الاتنين هيتحركوا في الاتجاه
العكس، الاثنين هيتحركوا في الاتجاه الايه العكسي. يعني انا دلوقتي لو عندي جسمين خبطتهم كده، خبطتهم ايه كده، تمام، دي هتمشي كده ودي هتمشي ايه كده، فهم كده غيروا الاتجاه بتاعهم. يعني انا عندي اهو جسمين، ده جاي من هنا وده جاي ايه من هنا، اتجاهين متضادين اهم، والاثنين نفس السرعه ونفس الكتله، خبطوا في بعض، خبطوا في ايه في بعض. ايه اللي هيحصل؟ اول ما هيحصل لهم تصادم عجلتهم هتتغير، سرعتهم هتتغير، هيتغيروا، دي هتروح كده ودي هتروح ايه كده، هيغيروا الاتجاه، دي هيمشوا في الاتجاه العكسي ليهم وبنفس السرعه اللي تكتسبهم ايه عجله نتيجه تغير الاتجاه، ويكون اتجاه العجله كل منها هو نفس اتجاه القوه المؤثره عليه. طيب عند حدوث تصادم بين جسم متحرك، جسم بيتحرك وده اصلا واقف ايه مكانه، لهما نفس الكتله، فانهما يتاثران بقوتين متساويتين في المقدار وفي اتجاهين متضادين، ويكون هناك احتمالات متوقعه ان يحصل تصادم مرن، تصادم غير مرن. يعني ايه بقى؟ ايه هو التصادم المرن؟ هيؤدي الى توقف او سكون الجسم المتحرك. يعني ده واقف ساكن وده جاي بيتحرك، تمام، اهو ايديا ساكنه وده جاي ايه بيتحرك، تمام، اول ما هيتصادم معاه ده هيقوم ايه واقف زيه، ده هيقوم واقف ايه زيه. جميل قوي، ده اسمه تصادم مرن. وحركه الجسم الساكن بنفس سرعه الجسم المتحرك قبل الايه التصادم، لا يحدث فقد في الطاقه حاله لا تحدث ايه في الواقع. دي حاجه ما بتحصلش في الايه في الحقيقه. من الاخر، هل لما يجي يقول لي تصادم مرن يحصل فقد في الطاقه ولا ما بيحصلش؟ لا ما بيحصلش. طب ايه اللي بيحصل في التصادم المرن؟ ده عندي جسم ساكن وده جسم بيتحرك، فقام ايه خبطوا في بعض، ده هيقف، بيقول لي ان ده هيقف وده هيتحرك بنفس سرعه ده، تمام. ده بيحصل في الحقيقه؟ ما بيحصلش. ايه هو التصادم المرن؟ مره تانية، جسمين متساويين في الكتله والقوه وكل حاجه، ولكن واحد ساكن وواحد بيتحرك، اول ما ده هيخبط في ده، ده هيفضل هيثبت كده مكانه، تمام، وده هيتحرك بنفس ايه سرعته واتجاهه، تمام. هل بيحصل فقد في الطاقه؟ ما بيحصلش فقد في الطاقه. ده اسمه ايه تصادم ايه مرن. تصادم غير مرن عكسه، يحدث فقد في الطاقه، يؤدي الى نقص سرعه الجسم المتحرك مع تحرك الجسم الايه الساكن، وحركتهم معا بعد التصادم بنصف السرعه. من الاخر، جسم ساكن جسم متحرك، ده خبط ده، تمام، الاتنين هيتحركوا بس بنصف سرعه ده. يعني انا ماشيه بسرعه 100، اول ما خبطته الاتنين هيتحركوا ولكن بسرعه 50. حصل فقد في الطاقه، حصل فقد في الايه في الطاقه، لان انا خبطته ففقدت ايه من طاقتي، فقدت من سرعتي، بقت ايه 50 بنصف الايه نصف السرعه اللي كنت بمشي بيها، والاتنين هيمشوا مع بعض في نفس الاتجاه. وبكده يبقى احنا ايه عرفنا الفرق بين التصادم المرن والغير المرن. مرن ده ايه؟ بيحصل فقد في الطاقه ولا ما بيحصلش؟ لا مش بيحصل. الغير مرن ايوه بيحصل فقد في الطاقه. طيب مين اللي موجود في الواقع؟ التصادم المرن ولا الغير المرن؟ التصادم الغير المرن هو اللي موجود في الواقع. طيب التصادم المرن لو جسم ساكن وجسم متحرك، ايه اللي هيحصل؟ الجسم اللي بيتحرك هيقف والجسم الساكن هيتحرك بنفس سرعه الجسم المتحرك. الغير المرن الاثنين لما يتخبطوا في بعض هيتحركوا بنصف السرعه اللي كنت ايه ماشي بيها في الاول. وبكده يبقى خلصنا الجزء الثاني من الحصه بتاعتنا. نخش بقى على الجزء الثالث. هنخش بقى على اخر جزء معانا في المراجعه. انا عارفه ان الدرس ده رخم، وعارفه ان الدرس ده كلنا بنصيح منه، حتى انا بصيح منه عادي جدا، معرفش ايه لازمته في المنهج، بس تمام يعني للاسف لازم نفهمه ولازم نحفظه علشان هيجي عليه اسئله كتير جدا، وده غالبا اللي هيوقعنا في الامتحان. فبالله عليك ركز، وانا بقدر الامكان هحاول اعمل سبوت على كل حاجه احنا بنقولها. واتمنى ان الفيديو يبقى عاجبك، واتمنى ان انت تبقى مبسوط معايا، واتمنى ما ابقاش متقله عليك، واتمنى ان انت تبقى فهمت كل اللي فات. وما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتسيب لي كومنت لزوز. وقولوا لي حابين نظام المراجعات بتاعنا يبقى عامل ازاي، عشان ابقى معاكم خطوه بخطوه لحد ليله الامتحان. وكمان محتاجه منكم ان انتوا تقولوا لي كل مدرسه امتحان العملي بتاعها امتى علشان ابدا احضر لكم ليه يعني. عشان حابه اعرف بالذات يعني عشان انتوا في محافظات كتير قوي مختلفه ومدارس كتير قوي مختلفه هنا، فلو سمحت قولوا لي مثلا المدرسين عندكم في المدارس او المحافظات التانية العملي بتاعها هيكون امتى علشان نلحق نخلصه، عشان العملي بتاعنا هيبقى كتير شويه الترم ده، عشان نخلصه كده على خير ونخلصه كده اول ناس والدنيا تبقى ايه في السريع والبسيط منه. يلا نكمل. اوعى تزهق، اوعى تقفل الفيديو، اوعى تقوم، اوعى تيأس، اوعى تعمل اي حاجه من الحاجات الوحشه دي. لو عايز تقوم تعمل كوبايه شاي او اي حاجه، مش عارفه انتوا بصراحه بتذاكروا على ايه، مش عارفه، حاسه كنتوا صغيرين على الشاي والقهوه والكلام ده، مش عارفه بتشربوا ايه والله في الاوقات اللي زي دي، بس انت لو عايز
تشرب كوبايه عصير، تعمل اي حاجه وتيجي اوكي يلا. بس بسرعه عشان نبدا مع بعض الدرس الثالث والدرس الاخير، او مش عارفه الدرس الثالث ولا الثاني، يعني الجزء الاخير من الوحده بتاعتنا. طبعا لو انت ماشي معايا في كتاب الامتحان فانت كده زي العسل. طيب يا ميس عايزه احل، لسه منزله لك الحل من مفيش كام يوم، الحل على الدرسين لسه منزلهم لك مفيش كام يوم. هتخش يا كابتن بعد ما تخلص دي تفتح كتاب الامتحان تاني بقى بتاع الحل، وتفتح الايه المراجعات بتاعت الفيديوهات الحل بتاعت الدروس دي. تمام؟ بالله عليك اوعى تنسى، علشان انت لو سمعت الشرح هيخرج من الناحيه التانيه لو ما طبقتش بايديك. بليز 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 تعمل بنصيحتي، وبليز تعمل كده. وطبعا ما تنسوش تقولوا في الكومنتات الامتحان العملي بتاعكم امتى، وحابين نظام مراجعتنا يبقى ازاي، وقولوا لي استفدتوا ولا لا، او الدنيا اللذيذه دي كلها. يلا نكمل مع بعض. طيب الجزء الاخير يا ميس بقى اللي انت قاعده بتقولي لي ان انا هصيح منه، انا اصلا ما فتحتش المنهج وما اعرفش عنه حاجه. يا ميس منهج ايه وبتاع ايه، لسه بدري لسه بدري. طيب عامه يعني من باب العلم بالشيء، اخر جزء معانا في الوحده الثانيه هو حاجه اسمها الروافع. طيب ايه هي الروافع؟ روافع العروسه يعني يا ميس؟ بنبقى يا ميس امي لسه ما جهزتنيش، ما جابتليش الروافع. جهزك ايه يا بنتي؟ وروافع ايه؟ الجهاز ايه؟ دي روافع بلاوي سودا تانية. طيب ايه هي بقى الروافع دي؟ طيب بيقول لي ان الروافع دي الات. الروافع دي ايه؟ الات. يعني ايه كلمه اله؟ الاله دي هي وسيله يستخدمها الايه الانسان لتوفير الوقت والجهد. يبقى انا دلوقتي اي اله بستخدمها، الموبايل اللي انت ماسكه في ايدك ده آلة. طيب انت بستخدمه ايه؟ بيوفر لي وقت وجهد. انت قاعد بتتفرج عليا اهو، موفر لك وقت اللي انت تلبس وتنزل وتروح السنتر وتدفع مواصلات وي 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 وتضيع وقت في السنتر. تمام؟ او ايا كان. تمام؟ ماشي. والايه؟ والجهد ان انت اساسا عيل كسول. انت ممكن تبقى اساسا قاعد تحت البطانيه او قاعد على السرير ومأنتخ وبتتفرج عليا، فانت موفر ايه؟ جهد. ولا تنزل الشارع وتركب مواصلات ويك حاجات كتير كده. لا. فاي آلة في الدنيا احنا عملناها لهدفين، توفير الوقت وتوفير الجهد. لو ما حققوش ده فدي يعتبر آلة ملهاش لازمه. يبقى آلة ملهاش ايه لازمه، ودي حاجه اسمها الفائده الآليه هناخدها في اخر الحصه. تمام؟ او كلاهما اثناء الاداء العمل. طيب عندي آلات بسيطه وعندي آلات مش بسيطه، يعني عندي آلات بسيطه وعندي آلات غير بسيطه، او آلات ايه باخد جزء من بسيط وجزء من بسيط واحطهم على بعض فايه بيطلعوا لي آلة ايه مش بسيطه. تمام؟ آلة معقده هنعرفها كمان شويه. طيب عندي دلوقتي الونش. تمام؟ لو انتوا عارفين الونش، تعد الرافعه البرجيه اللي هو الونش التي تستخدم في رفع الكتل الخرسانيه المستخدمه في بناء المباني الضخمه، مثلا الالات المركبه. يعني ده آلة ايه مركبه. احنا مش قلنا عندي آلة بسيطه وآلة مش بسيطه، اللي هي الآلات الايه المركبه، اللي هي آلة وآلة بيعملوا آلة مركبه التي تتكون من العديد من الآلات الايه البسيطه. يبقى انا عندي نوعين من الآلات، بسيط ومركب. طيب هناخد كام حاجه كده عادي، يعني دول مش اللي هو اوفر بقى وصعب والكلام ده، لا عادي هتلاقيهم برضو عندك. اول حاجه البكره. طيب ايه البكره دي؟ صورتها اهي. بستخدمها في ايه البكره دي؟ تمام؟ تستخدم في تغيير اتجاه القوه عند رفع او خفض الاثقال. يعني من الاخر انا بشد بيها ثقل برفعه بايه برفعه او بنزل، زي شبه الثبت كده من الاخر. تمام؟ برفع او ايه بنزل. طيب عندي حاجه اسمها المستوى المائل. ده الرصيف اللي بتلاقيه مايل كده. طيب انت بتعمله زحليقه او بتنزل عليه، لكن هو مش مايل كده من فراغ. ده بنلاقيه يا اما في المستشفيات، وبنلاقيه في مثلا ايه اي عامه حاجه حكوميه، وفي المدارس وفي الجامعات، في دايما المستوى المائل ده في جميع الايه الاماكن العامه. طيب ليه؟ علشان لو انا عندي حد بكرسي بعجل، تمام؟ ربنا يشفي الناس كلها ويعافيها. لو عندي كرسي بعجل فطبعا السلم هيبقى صعب جدا ان انا اطلع بالكرسي بالعجل او انزل بيه، فده عندي ايه سطح مائل فهيسهل عليا النزول. تمام؟ عندي العجله والمحور برضو بستخدمهم في ايه في مضاعفه القوه او زياده السرعه. عندي الاسفين. ايه هو الاسفين ده؟ هو يستخدم في تغيير اتجاه القوه المؤثره من الاخر. يعني هو عندي بتجيب قطعه مثلا من الخشب كده، تمام؟ وحاطط عليها الايه عايز تدق حاجه من الاخر. طيب هو شبه الشاكوش. تمام؟ فانا لما بدق ايه حاجه ده بينزل لايه لتحت كده، ده بينزل لتحت كده. فلما بدق ده ايه بيبعد عن بعض، بيتقسم نصين، ده بيروح كده وده بيروح ايه كده. عندي التروس والسيور اللي بتبقى موجوده في العجل. تمام؟ تستخدم في نقل الحركه وتغيير السرعه كما في الايه في الدراجات. تمام؟ عندي بقى ايه الروافع، وده بس كده. يعني ده الغدا بتاع الدرس بتاعنا.
تمام. ده مجمل الدرس، ده قلب الدرس، ده اهم حاجه في الدرس. تمام. لو فهمتوا كل اللي جاي. طيب ايه هي الروافع؟ بسم الله الرحمن الرحيم كده. ساق ايه؟ متينه. ساق ايه؟ متينه. طيب مستقيمه او منحني. حلو. تتحرك حول نقطه ارتكاز. يبقى هي رافعه ساق شبه كده، مستقيمه، متينه، وهعتبر ان دي نقطه الارتكاز تتحرك ايه؟ حولها الساق. تمام. ويؤثر فيها عند الاستعمال قوه، تمام، اللي هو الجهد، ومقاومه اللي هو الثقل. طيب انا عندي عناصر للروافع. طيب زي ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. عندي 5 عناصر. اول عنصر القوه. طب ايه هو القوه بقى او الجهد؟ وبرمز له برمز الاي. اول عنصر في الرافعه الجهد او القوه. طيب المؤثر الذي يقوم بتحريك الثقل المقاومه. بص، في زي لما تروح الملاهي بيبقى في كده ساق طويله قوي فيها كرسيين من هنا، انت بتقعد هنا وصاحبك بيقعد ايه هنا، وانت لما بتقعد صاحبك بيطلع، وصاحبك لما بيأثر بقوه ويحاول ينزل انت بتطلع فوق. هنعتبر بالظبط ان دي الرافعه بتاعتي، او هعتبر القلم ده هو اللعبه. انا دلوقتي اهو الكرسي ده فاضي وانا قعدت هنا، تمام، قعدت اهو، عملت قوه. ايه اللي حصل؟ دي طلعت لفوق، دي ايه؟ طلعت لفوق. ده القوه او الجهد اللي انا ايه عملته. ونقطه الارتكاز بتاعتي اللي في النص دي، يبقى انا ده القوه ايه بتاعتي، دي الايه القوه. المؤثر الذي يقوم بتحريك الثقل المقاومه. طيب انا إيه ده كده لو فاضي؟ طيب انا عندي ايه؟ انا عندي اهو ده برضو ايه جسم. اول ما عملت كده المقاومه بتاعتي دي ايه؟ اتحركت، صح كده؟ الشخص التاني اتحرك طلع لفوق. طيب عندي نقطة الارتكاز ومحور الدوران، هي النقطة اللي أنا بدور حواليها اللي هي دي. جميل. طيب إيه هي بقى المقاومة؟ اللي هو إيه؟ الثقل اللي أنا حاطه، الثقل الذي يتحرك بتأثير القوة. تمام؟ الثقل اللي أنا إيه حاطه، يعني أنا إيه الاتنين قاعدين كده، قمت أنا جيت قعدت هنا، فإيه أنا حركت ده أو طلعت ده لإيه؟ لفوق كده. طيب يبقى أنا عندي القوة. إيه هي القوة؟ هي اللي بتغير أو بتحرك إيه الثقل بتاعي. المقاومة. إيه هي المقاومة؟ هي الثقل الذي يتحرك نتيجة تأثير القوه. نقطه الارتكاز النقطه اللي في النص اللي بيدور حواليها الرافعه بتاعتي. عندي حاجه اسمها ذراع القوه وذراع المقاومه. عندي المسافه بين القوه ونقطه الارتكاز دي ذراع القوه، المسافه اللي بين نقطه الارتكاز والمقاومه ده ذراع المقاومه. جميل قوي. يبقى تاني عندي كم عنصر للرافعه؟ 5. الجهد او المقاومه، الجهد قصدي او القوه، الجهد او القوه، بعدين المقاومه، نقطه الارتكاز اللي في النص اللي الرافعه بتاعتي بتتحول عليها، وعندي خط او ذراع القوه. طب ايه ذراع القوه؟ المسافه بين القوه ونقطه الارتكاز. طب ايه ذراع المقاومه؟ المسافه بين المقاومه ونقطه الارتكاز. طيب هنا بيقول لي توصف الروافع الموضحه بالاشكال المقابله بانها متزنه. ليه؟ لان ينطبق عليها قانون الروافع. يعني هنا بيقول لك ان دي ايه متزنه. طيب ايه هو اصلا بقى قانون الروافع؟ تعالى اقول لك. بيقول لي حاصل ضرب القوه، هضرب القوه في الذراع بتاعها، بيساوي حاصل ضرب المقاومه في ذراعها. من الاخر القوه قد المقاومه، فالاثنين مش هيتحركوا، محدش هيطلع لتحت ولا حد هينزل، ولا مش حدش هيطلع لتحت، ايه محدش هيطلع لتحت، حدش هيطلع لفوق ولا حد هينزل لتحت. الاثنين نفس القوه، نفس الايه القوه. تمام. يبقى انا عندي ايه هو قانون الروافع؟ حاصل ضرب ذراع القوه في القوه بيساوي حاصل ضرب ذراع المقاومه في الايه في المقاومه. تعالى. ويسمى حاصل ضرب القوه في ذراعها بعزم الايه المقاومه. يعني لما اجي اختصر القانون هقول ايه؟ عزم القوه في عزم المقاومه، عزم القوه في عزم المقاومه. تاني ايه هو قانون الروافع؟ القوة في ذراعها بيساوي المقاومة في ذراعها. طيب القوة بالذراع بتاعها اسمه ايه؟ اسمه عزم القوة. المقاومة بالذراع بتاعها اسمه ايه؟ اسمه ايه؟ عزم المقاومة، عزم الايه؟ المقاومة. طيب أي أن الرافعة تكون في حالة اتزان عند تساوي ايه؟ عزم القوة مع عزم الايه؟ المقاومة. الاتنين زي بعض فمش هيتحركوا، مفيش حاجة تنزل لتحت ولا حاجة تطلع لفوق. طيب يبقى القوة في ذراع القوة بتساوي المقاومة في ذراع المقاومة، اللي هو عزم القوة بيساوي عزم الايه المقاومه. اتمنى تبقى فاهم ومجمع معايا. طيب تعالى نجيب من الاول.
بسم الله، قلنا ان القوه ساق متينه صح كده، الروافع ساق متينه صح كده، وفيها نقطه ارتكاز، النقطه دي اللي بيلف حواليها القوه او بيتحرك يعني حواليها الرافعه بتاعتي والقوه والمقاومه. جميل جميل. طيب بعدين دخلنا على ايه؟ دخلنا على العناصر اللي بتتكون منها الروافع بتاعتي. قلت ان انا عندي قوه، تمام، وعندي ايه؟ مقاومه. طيب القوه دي اللي انا بحرك بيها المقاومه بتاعتي او الثقل بتاعي. طيب ايه هي المقاومه او الثقل بتاعي؟ هو اللي بيتحرك نتيجه تاثير الايه؟ القوه، والاتنين بيتحركوا حول نقطه ارتكاز. طيب وعندي نقطه الارتكاز اهي، والقوه اهي، والمقاومه اهي. المسافه بين القوه ونقطه الارتكاز ذراع القوه، والمسافه بين المقاومه ونقطه الارتكاز ذراع المقاومه. جه وقال لك ان انا عندي قانون اسمه قانون الروافع. ايه هو قانون الروافع؟ القوه في ذراعها بيساوي المقاومه في ذراعها. تمام، حلو قوي. وقال لك لو الاتنين بيساووا بعض يبقى انا عندي الايه؟ الجسم في حاله اتزان. جميل قوي. طيب انا لما قلت لك القوه في ذراعها، ده من الاخر بختصرها تحت حاجه اسمها ايه؟ عزم القوه. لما اجي اقول لك المقاومه في ذراعها هختصرها تحت حاجه اسمها عزم المقاومه. حلو كده؟ جميل قوي. يلا نكمل. هنا بيقول لي هتذكر ان وزن الجسم هو جذب الايه؟ الارض له، يقدر الوزن بوحده النيوتن. من الاخر ان انا عندي، هقول لك على حاجه، مثال بسيط قوي. لما بتروح توزن نفسك في الصيدليه، ماشي، ويطلع مثلا وزنك 60، ده مش وزنك، دي كتلتك. دي ايه؟ كتلتك. انا عندي الوزن هو الكتله في عجله الجاذبيه، الوزن مربوط بعجله الجاذبيه بتاعتي. انت بتقيس كتله مش بقيس وزن. تمام؟ وزني هيبقى ايه وقتها؟ وزني هيبقى 600 وكتلتي 60. تمام؟ وزني 600 وكتلتي 60. اذا هنا بيقول لك وزن الجسم هو قوه جذب الارض له. يعني انا مثلا كتلتي 70، انا وزني كام؟ وزني 700. وزني ايه؟ 700. يقدر الوزن بوحده النيوتن. ليه؟ عشان هو اللي ايه؟ الوزن ده هو قوه جذب الارض للجسم. طيب الوزن اللي هو الدبليو بيساوي ايه بقى؟ الام القوه، الكتله قصدي، الكتله في عجله الجاذبيه جي. طيب عجله الجاذبيه دي دايما بتساوي ايه؟ بتساوي 10. يبقى انا لما بروح الصيدليه بقول لها عايزه اوزن نفسي، طيب هتقولي انت وزنك 60، قول لها انت غبيه، انا كتلتي اللي 60. انت مش تعملي دكتوره عليا، انا كتلتي 60 انما انا وزني 600. تمام؟ حلو. يبقى انا دلوقتي بقيس ايه؟ بقيس كتله، انما الوزن هو مقدار ايه؟ قوه الجاذبيه لايه؟ للجسم بتاعنا. هو ايه؟ مقدار قوه الجذب الارض الجسم بتاعنا. تاني ايه هو بقى قانون الوزن؟ الوزن بتاعي دبليو، صح كده؟ بيساوي الكتله ام في عجله الجاذبيه جي، ودايما عجله الجاذبيه جي دي بتساوي 10. تمام؟ 10 ايه؟ 10 نيوتن. تمام. هنبدا بقى في ايه؟ في انواع الروافع، ودي اهم جزء في الحصه. بص، هو الحصه دي كلها مهمه اصلا. طيب عندي كام نوع للروافع؟ عندي 3. عندي ايه؟ 3. يا ريت تركز فيهم جدا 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 جدا. طيب عندي النوع الاول من الروافع بيقول لي ايه بقى؟ تقع فيه نقطة الارتكاز بتاعتي بين القوة والمقاومة. يبقى النوع الأول نقطة الارتكاز بين القوة والمقاومة. النوع الأول نقطة الارتكاز بين القوة في منتصف القوة والمقاومة. تمام؟ طيب النوع الثاني هلاقي ايه بقى؟ المقاومة بين نقطة الارتكاز والقوة. تاني، المقاومة بين نقطة الارتكاز والقوة. النوع الأول نقطة الارتكاز في النص، النوع التاني المقاومة في النص، النوع التالت القوة في النص. تاني، النوع الأول، عشان عارفة إنها تبقى رخمة هنتلخبط. النوع الأول، النوع التاني، مش عارفة هو اللون باين ولا لأ بس أنت أكيد سامعني، النوع الثالث. انا دايما عندي حاجه في المنتصف. تمام؟ النوع الاول نقطه الارتكاز في المنتصف. طيب انا اساسا عندي كام حاجه؟ عندي 3 صح كده؟ فهي في منتصف ايه؟ طبيعي في منتصف القوه والمقاومه. حلو؟ جميل قوي. النوع الثاني المقاومه في المنتصف. في منتصف ايه يعني؟
في منتصف ايه؟ اكيد مش في منتصف المانجا والبطيخ، هتبقى في منتصف ايه؟ في منتصف القوه ونقطه الارتكاز. النوع الثالث القوه في المنتصف. يعني ايه القوه في المنتصف؟ يعني القوه موجوده بين المقاومه ونقطه الارتكاز. يبقى نوع اول نقطه الارتكاز في المنتصف، نوع تاني المقاومه في المنتصف، نوع ثالث القوه في المنتصف. يلا نكمل من الاخر كده. ده كده هيلخص لك الثلاث انواع، مش هتتلخبط فيهم تاني. تعالى، ورافع النوع الثالث تقع فيه نقطه تاثير القوه بين نقطه الارتكاز ونقطه المقاومه. حلو، عسل قوي. هناخد بقى امثله. رافع النوع الاول زي الارجوحه، والعتله دي برضو بستخدمها في تشييد في المباني وكده، اعمال البناء، والكماشه، جميل، والايه، والمقص. حلو قوي. الامثله مهمه، الامثله مهمه. رافع النوع الثاني زي عربه الحديقه، كسرة البندق، عصاره الليمون، ايه، الفتاحه. جميل. النوع الثالث مضرب التنس، الملقاط، الماشه بتاعت الفحم، والمكنسه اليدويه اللي هي المقشه من الاخر. تمام. هنا عندي بقى، مش انا قلت لك الاله انا بعملها عشان توفر وقت وجهد، صح؟ قلت لك دي لو مش موجوده فالاله ملهاش لازمه، فعشان كده خدنا حاجه اسمها الفائده الاليه. انا بستفاد قد ايه من الاله دي؟ طيب ايه هي بقى الفائده الاليه؟ يستدل على مدى توفير الرافعه للجهد من الفائده الاليه لها. وعندي ليها ايه؟ قانون. ايه هو بقى قانون الفائده الاليه؟ مقدار المقاومه على الايه؟ القوه بيساوي طول ذراع القوه على المقاومه. بشقلب الذراع، مقاومه على قوه بيساوي ذراع القوه على المقاومه. تاني، مقاومه على قوه بيساوي ذراع مقاومه على قوه. تاني عشان اتلخبطت اصلا. مقدار المقاومه على مقدار القوه بيساوي ذراع القوه على المقاومه. ذراع القوه على المقاومه. مقاومه هيقابلها الناحيه الثانيه ايه؟ ذراع قوه. قوه يقابلها الناحيه الثانيه ذراع ايه؟ ذراع مقاومه. جميل قوي. يبقى دلوقتي انا عرفت ايه هو قانون الفائده الاليه، اللي هو مقدار المقاومه على مقدار القوه بيساوي ذراع القوه على ذراع المقاومه. تمام. طيب تعالوا نشوف كده مساله. بيقول لي اثرت قوه مقدارها 1000 نيوتن على سياره وزنها 15 ايه 1000 نيوتن اللي رفعها لاعلى. الفائده الاليه بتاعتي ايه؟ هقول مقدار المقاومه، تمام، على مقدار القوه. طيب ايه هي مقدار المقاومه؟ ال1000. جميل جميل. ايه هو مقدار القوه؟ ال 15000. طيب 1000 على 15 بيساوي ايه؟ ال 15. اي ان القوه زادت الى 15 اضعاف ايه؟ قيمتها. 15 اضعاف ايه؟ قيمتها. طيب عندي تصنيف الروافع. عندي روافع بتوفر جهد وروافع ما بتوفرش الجهد. تمام. عندي لو انا طلع لي الناتج بتاعي لما اجي احسبه واجيب الفايده الاليه، هيطلع لي يا اما اكبر من واحد، يا اما بيساوي الواحد، يا اما يا اما ايه؟ لا يساوي الواحد، يا اما اصغر من الواحد. تمام. جميل. يبقى اكبر من واحد بيساوي واحد، اصغر من الواحد. طيب لو اكبر من واحد، ايه هي اصلا الحاجات اللي هتطلع لي اكبر من الواحد؟ روافع النوع التاني. قوانين ثابته. روافع النوع التاني موفره للجهد، موفره للايه؟ للجهد. ليه؟ علشان بتطلع اكبر من الواحد. لو انا عندي اكبر من الواحد بتوفر الجهد، اكبر من واحد بتوفر الجهد، بتساوي واحد ما بتوفرش جهد، اقل من الواحد ما بتوفرش جهد. امتى بوفر جهد؟ لما بتساوي واحد. ايه الروافع اللي لما اجي هحسب الفايده الاليه بتاعتها هتساوي واحد؟ ايه الروافع اللي بتوفر لي الجهد؟ روافع النوع الثاني كلها، وشويه من روافع النوع الايه الاول، وشويه من روافع النوع الايه الاول. امتى هيطلع لي ان الروافع او الفائده الاليه بتاعتي اكبر من الواحد؟ لما ذراع القوه بتاعي هيبقى اكبر من ذراع الايه المقاومه، او ان القوه بتاعتي تبقى اصغر من المقاومه. تاني، يا اما ذراع القوه يبقى اكبر من ذراع المقاومه، وقتها هتوفر للجهد، او المقاومه تبقى اكبر من القوه. ما طبيعي انا دلوقتي عندي قوه، طيب انا عشان توفر لي جهد لازم مقاومتها تبقى اعلى من قوتي عشان اقدر اوفر جهد. تمام. يبقى انا عندي لو ذراع القوه اكبر يبقى ايه اللي هيحصل؟ هتوفر جهد. لو انا عندي المقاومه اكبر هتوفر جهد، زي كسرة البندق والكماشه. تاني، لو الفائده الاليه بتساوي واحد هتوفر جهد. طب امتى هتوفر جهد؟ لو انا عندي ذراع القوه بتاعي اكبر من ذراع المقاومه، او حاجه تانية المقاومه اكبر من القوه. طيب مين اللي بيوفروا الجهد؟ عشان تريح نفسك جميع روافع النوع التاني وبعض روافع النوع الايه الاول. تمام.
عندي تساوي 1 دي مش بتوفر جهد، دي لما قلت لك هيبقى في حاله اتزان مثلا عندي ذراع القوه بيساوي ذراع المقاومه والقوه بتساوي المقاومه، ودي بعد روافع النوع الاول يعني نصها بيوفر الجهد ونصها ما بيوفرش الجهد. طيب اقل من 1 طبعا هيبقى عكس الاكبر من الواحد، تمام؟ بالعقل يعني هي مش هتوفر الجهد بعد روافع النوع الاول والنوع الثالث. يبقى انا دلوقتي عندي النوش فين او وجع الدماغ فين؟ في روافع النوع الاول. ليه؟ لان روافع النوع الثاني كلها بتوفر جهد، روافع النوع الثالث كلها مش بتوفر الجهد. النوع الاول اتقسم نصين، نص بيوفر ونص مش بيوفر، تمام؟ طيب امتى هيطلع عندي اقل من 1؟ لو طول ذراع القوه اصغر من طول ذراع الايه؟ المقاومه، او القوه بتاعتي اكبر من المقاومه، زي المقص والملقاط وماسك الفحم. هنا بيقول لي كلما زاد طول ذراع القوه تقل القوة المطلوبة لتحريك نفس الثقل، وبالتالي ايه اللي هيحصل؟ هتوفر لي الجهد، بالتالي ايه اللي هيحصل؟ هتوفر لي الجهد. الموضوع ما فيهوش اي افتكاسة، الموضوع كله اساسا اغلبه حفظ، تمام؟ هنا بيقول لي جميع روافع النوع الثاني بتوفر الجهد، ليه؟ لان ذراع القوة دايما اكبر من ذراع الايه؟ المقاومة، ودايما برضو المقاومة اكبر من القوة. طيب عندي الشاكوش المخلبي، يعني ايه الشاكوش المخلبي دوت؟ بيبقى طالع له كده زي خطاف، تمام؟ بحط في المسمار عشان اطلع المسمار مثلا من خشبه او من ترابيزه. طيب المثبت في مضاعفه القوه عند نزع المسمار مثبت في لوح خشبي، يعد رافعه من النوع الايه؟ يعد رافعه من النوع الاول. بيقول لي جميع روافع النوع الاول تغير اتجاه الايه؟ الحركه، ماشي؟ يعني انا عندي المسمار اهو، فانا ايه؟ جبته فرفعته لفوق، فانا غيرت ايه؟ اتجاهه، لان اتجاه تاثير المقاومه اللي هي حركه الثقل يكون عكس اتجاه تاثير القوه، يكون عكس اتجاه تاثير القوه. يعني انا اهو باثر بقوه كده اهو، تمام؟ المسمار بيطلع لايه؟ لاعلى، انا باثر القوه لاسفل، المسمار طلع لاعلى. روافع النوع الثالث لا توفر الجهد ولكنها بستخدمها في الاعمال الدقيقه، زي ايه؟ زي الملقاط اللي بيستخدمه الجراح في العمليات الجراحيه، ماشي؟ وايه تاني؟ واللي هي الشوايه او ماسك الفحم اللي انا بقلب بيها الفراخ وانا بشوي على الفحم بقى، تمام؟ جميل قوي. هنا بقى بيقول لي ايه؟ عتله يستخدمها عامل لرفع صخره وزنها قد ايه؟ 800 نيوتن، اذا كان طول ذراع القوه 2 متر وذراع المقاومه 4 متر. بص هي دي 4 من 10 متر، 4 من 10 متر، يعني ذراع القوه اكبر من ذراع المقاومه. تفتكر هتوفر جهد ولا لا؟ هتوفر جهد، ليه؟ عشان ذراع القوه بتاعي ايه؟ اكبر. ما نوع هذه الرافعه؟ طيب تعالى كده نبص على الصوره. طيب فين المقاومه وفين القوه وفين نقطه الارتكاز؟ هلاقي ان القوه هنا، تمام؟ قصدي المقاومه هنا والقوه هنا ونقطه الارتكاز في النص، اذا هي من النوع الاول. طيب عايزه اجيب الفايده الآلية بتاعتها، الفايده الآلية بتاعتي بتساوي ذراع القوه على ذراع المقاومه. ذراع القوه بتاعي 2 متر، ذراع المقاومه كان كام؟ كان 4 من 10، 2 على 4 من 10 هيدينا ايه؟ 5. طيب الخمسة دي أكبر ولا أقل ولا بتساوي الواحد؟ أكبر من واحد، يبقى توفر جهد ولا لأ؟ هتوفر جهد طبعا. هنا بقى نستنتج إن رافع النوع الأول مش بتوفر جهد إلا في حالة واحدة، لو كان طول ذراع القوة بتاعي أكبر من ذراع المقاومة، أو إذا كانت المقاومة أكبر من الإيه؟ أكبر من القوة. طيب هنا بيقول لي يمسك جراح ملقاطا لسحب شظية زجاج. احنا كده كده عارفين ان الملقاط ده نوع ثالث ومش بيوفر جهد. طيب من جلد مريض، فإذا كانت المسافة بين الشظية ونقطة الارتكاز الملقاط 12 سم والطبيب يضغط على نقطة بعد 8 سم عن نقطة الارتكاز، ما نوع الرافع؟ احنا كده كده عارفين ان هو النوع الثالث. ليه؟ علشان تأثير القوة هو اللي بين المقاومة ونقطة الارتكاز. طيب هل بتوفر جهد؟ ما بتوفرش جهد. احنا كده كده عارفين يعني بالحفظ ان النوع الثالث ما بيوفرش جهد، كده كده عارفين برضو بالحفظ ان الملقاط نوع ثالث. طيب هو ليه نوع ثالث؟ قلنا علشان عندي مين اللي في النص؟ نقطة تأثير القوة اللي في الايه؟ في المنتصف. طيب تعالوا ناخده على قد عقله ونجيب الايه؟ المسألة. الفائدة الآلية طول ذراع القوة على طول ذراع المقاومة. طب طول ذراع القوة كان كام؟ كان 8، وطول ذراع المقاومة كان كام؟ كان 12. طلع لي 67%. هل أكبر من واحد ولا أصغر من واحد ولا بتساوي واحد؟ أصغر من واحد، إذا هي لا توفر الجهد. طيب عندي بقى بيقول لي إن بيجي في جسمنا عشان يقول لي، بيجيب لي كده كام حاجة من الجهاز الهيكلي بتاعي علشان يقول لي ده رافعة من النوع الإيه. طيب هنا يتضمن الجهاز الهيكلي الإنسان جميع العظام الموجودة في الجسم. طيب يعرف مكان التقاء كل عظمتين بالإيه؟ بالمفصل، يعني ده كده إيه؟ مفصل، تمام؟ زي مفصل الكتف ومفصل الكوع ومفصل الركبة. تعتمد حركة عظام الجسم زي حركة الذراعين والساقين وعظام الأصابع على حركة العضلات الهيكلية عن طريق عمليتين، الانقباض أو الانبساط،
تمام. عندي العظام المكونه للجهاز الهيكلي عباره عن روافع. عندي بقى المفاصل التي تتحرك حولها العظام، يعني المفاصل اللي بتتحرك حواليها العظام تمثل ايه؟ نقطه ارتكاز. طيب قوه انقباض العضلات هي ايه؟ القوه. طب الانبساط هو ايه؟ المقاومه. تمام؟ القوه المراد التغلب عليها. طيب عندي روافع الجسم الانسان. طيب روافع جسم الانسان هنبدا بالايه؟ بالراس. طيب انا اصلا راسي فين؟ هنا، يعني راسي ملزوقه كده كده مع العمود الفقري، مع العمود الفقري، صح كده؟ يعني انا نقطه ارتكازي هلاقيها فين؟ هلاقيها هنا. هلاقيها ايه؟ هنا، في حاجه اسمها الفقرات الايه؟ الفقرات العنقيه. جميل قوي. يبقى انا عندي نقطه الارتكاز بتاعتي ايه؟ نقطه التقاء الجمجمه مع العمود الايه؟ الفقري. طب مقاومتي هي ايه؟ لو هو ثقل راسي اللي انا بنزله لتحت كده، قوتي ايه؟ الفقرات العنقيه اللي انا ايه؟ باثر عليها. جميل قوي. فهي كده نوع اول. جميل. طيب روافع النوع الثاني. طيب ليه رافعه من النوع الثاني؟ عشان قلنا ان الايه؟ المقاومه هتبقى في المنتصف المره دي. القدم عند الوقوف على اطراف اصابعك، لما تيجي تقف على اطراف ايه؟ اصابعك كده. طيب ايه اللي هيحصل بقى؟ هيقول لي نقطه الارتكاز بتاعتي هي اطراف الايه؟ الاصابع. نقطه الارتكاز بتاعتي اطراف الاصابع. انا واقفه اهو كلي على الايه؟ على الاصابع. طيب ايه هي مقاومتي؟ وزن جسمي كله واقف على الاصابع دي. وزن جسمي كله واقف على الاصابع ايه؟ دي المقاومه. القوه ايه بقى؟ قوه عضلات الساق الايه؟ الخلفيه. العضله اللي هي الايه؟ اللي اسمها ايه؟ اسمها ايه؟ السمانه، اللي هي الايه؟ السمانه. طيب عندي هنا العضد. تمام؟ ماله بقى؟ رافعه من النوع الثالث. ليه؟ علشان القوه المره دي في النص. تمام. هنا دلوقتي ايه هي نقطه الارتكاز؟ مفصل المرفق اللي هو الكوع ده، اللي هو الايه؟ الكوع. طيب ايه المقاومه؟ الشيء المحمول بالايه؟ بالكف. اللي انا شايلاه ده هو الايه؟ المقاومه. والقوه عضله العضد بتاعتي. وبكده نبقى خلصنا الوحده الثانيه يا سنه ثانيه. اتمنى تبقى استفدت بقدر الامكان. اتمنى ان ميبقاش فيه حاجه صعبه عليك. اتمنى ان انتوا تشاركوني رايكم. اتمنى ان انتوا تبقوا استفدتوا باكبر قدر ممكن، وان تكون حصه ضافت لك حاجه، ولو حاجه وقعت منك انك تكون لمتها. طبعا مراجعه الوحده الاولى موجوده، ودي مراجعه الوحده الثانيه، وباذن الله استنوا مراجعه الوحده الثالثه. وعايزاك زي ما اتفقنا ان احنا بعد ما نخلص الشرح نشوف فيديوهات الحل. وما تنسوش تقولوا لي حابين نظام مراجعتنا يبقى ازاي. ما تنسوش تقولوا لي رايكم في الحصه. ما تنسوش تقولوا لي امتحانات العملي بتاعتكم امتى. اشوفكم على خير يا سنه تانية الحصه الجايه. باي باي.